بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وسعداء بهذا اللقاء المبارك اللي غنخصوه اليوم للجالية المغربية المقيمة بالخارج في هذا الصيف. وككل صيف يزدان مغربنا الحبيب بقدوم أحبابنا وأقاربنا المقيمين في ديار المهجر، خصوصا من أوروبا ومن العالم العربي. والحمد لله كنلقاو بأن الأجواء فرحة مرحة مع العائلة مع الأحباب، اللقاءات اللي كتكون دائما مبنية على المودة والرحمة والتجمعات العائلية. ثم كنقتنصوا الفرصة وكنعتبروا بأن هؤلاء المهاجرين اللي هم أولاد البلاد ولكنهم هاجروا إلى بلدان أخرى يعتبرون سفراء لبلادهم. في الغالب واحد العادة جميلة، كلما عثرنا على بعض هؤلاء الناس إلا العاقل هو الذي يقتنص الفرصة ويجلس معهم ويتحاور معهم ويأخذ منهم الحكم والتجربة الناجحة. إخواننا اللي هم مقيمين في العالم العربي مثلا كيجيو في هذا الصيف إما من الإمارات العربية المتحدة أو من قطر أو من السعودية أو من الدول المجاورة، وكيعطونا واحد الصورة واضحة بينة عن واقع العالم العربي. وأحبابنا اللي هم مقيمين في الغرب، في فرنسا، في إسبانيا، في بريطانيا، في هولندا وفي غيرها من الدول المجاورة أيضا، من اللي كيجيبوا لنا تجربة أخرى جديدة ومتجددة عن البلاد الأوروبية والغربية، من حيث العلم ومن حيث البحث العلمي ومن حيث الديمقراطية وحقوق الإنسان ومن حيث المجال التنموي ومن حيث العلاقات الدبلوماسية ومن حيث أيضا الحرية الفردية والجماعية. مجموعة ديال القيم اللي كنستفدوها. احنا اليوم كيحضر معنا في الاستوديو واحد مجموعة من الأحباب اقتنصناهم اقتناصا، جاءوا من بلاد الغرب وهم في ميدان العلم والبحث العلمي، هم شباب الروح وشباب العقل وشباب القلب. كيحضر معنا الأستاذ والدكتور السيد المصطفى الطرفاوي اللي هو شاب في مقتبل العمر، مهاجر إلى الديار الفرنسية واستطاع أن يحصل على شهادة علمية عليا، أصبح معها أستاذا جامعيا في الفيزياء ودار اختراعات وخاض جوائز تقديرية. سيدي مصطفى، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أخونا دكتور طيب، جزاكم الله خير على الاستضافة الكريمة. مرحبا. سعداء بلقائكم بلقاء إخواننا المغاربة في بلادنا الحبيب المغرب الحبيب. أهلا وسهلا بك. وكيحضر معنا كذلك في هذا المجلس الجميل واحد الشاب يعني صورته جميلة، ممكن تقول فنان في ميدان الطرب، فنان في ميدان الرسم، ولكنه أستاذ أيضا في مجال الفيزياء في الطاقات البحرية المتجددة. إنه الأستاذ مراد النشطان. السلام عليكم. السلام عليكم أستاذ كريبان، تنشكركم على هذه الاستضافة التي تمكننا من الاعتزاز ببلدنا المغرب وكذلك يعني المساهمة في تطوير بلدنا الحبيب. يا أهلا وسهلا بك. تشكرك جزيل الشكر. وكيحضر معنا كذلك واحد الحبيب اللي هو مألوف معنا، السي عبد الواحد عمير اللي هو دكتور في الفيزياء ومختص في البحث والإعجاز العلمي ومدير تربوي. سيدي عبد الواحد عمير، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سي طيب قريبا لكم وحشة، هذه دارنا وبيتنا الثاني من راديو، نطلبوا الله سبحانه وتعالى يجمع على رحمته. شكرا لكم مرة أخرى على هذا. دائما مبشور، دائما مبتسم، دائما متفائل. جزاك الله خير. مرحبا بك سيدي عبد الواحد عمير. وكيحضر معنا واحد ضيف كريم أيضا، الأستاذ سيدي رضوان اللي هو تكنيسيان في واحد اللابوغاتوار وأيضا مختص في المجال ديال الفيزياء. سيدي رضوان، السلام عليكم. وعليكم السلام وبركة الله. احنا فرحانين تلاقينا مع هاد الناس كلهم تبارك الله دكاترة
وبغينا باش faire un échange. نعم، نتكلموا بالعربيه وبالفرنسيه وبالدارجه وحتى بالامازيغيه، باي لغه. الحمد لله البرنامج متوجه لمجموعه ديال الاحباب من مختلف الاشكال والالوان. خذ راحتك، تكلم بالفرنسيه او بالعربيه اللي يريحك. Voilà, c'est pour échanger beaucoup de choses, les relations et les sciences. ان شاء الله تعالى، ان شاء الله. يا مرحبا. نبداو بالدكتور ديالنا سيدي مصطفى الطرفاوي اللي هو استاذ جامعي. استاذ الكريم، اول حاجه حدثنا عن نفسك. كيف هاجرت من المغرب الحبيب الى ارض الى فرنسا بالخصوص، وفرنسا وباريس ومدينه الجن والملائكه، الحريه والديمقراطيه والبحث العلمي. ماذا استفدت وماذا جئتنا به الى المغرب لكي نستفيد معك؟ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فالقصة طويلة عريضة. احنا إن شاء الله كنت يعني اجتزت البكالوريا في المغرب. Donc j'ai passé, désolé pour les auditeurs, je vais parler un petit peu en français, mélangé avec l'arabe. Donc j'ai passé jusqu'au terminal, jusqu'à le baccalauréat sciences mathématiques à ma ville natale Ben Slimane, que je salue tout le public de Ben Slimane. بن سليمان، المدينة الجميلة، المدينة الغناء. كيقول لك بن سليمان هي القلب النابض للمغرب. نعم. بحيث الطبيعة ديالها والجمال ديالها، والساكنة ديالها ملي كيهاجروا راهم كيديروا النفع. لا ما شاء الله الحمد لله، يعني كاين إخوة كثير يعني سافروا هاجروا، يعني وكثير من المختبرات في فرنسا. أنا قاطن فرنسا، يعني سافرت إلى فرنسا في 1988. يعني اجتزت يعني المرحلة الuniversitaire من بعد أخذت شهادة الدكتوراه. Et après j'étais recruté à l'INSTA. Donc maintenant je suis à l'INSTA Bretagne. C'est l'école supérieure, nationale supérieure des techniques avancées de Bretagne qui dépend du ministère de la Défense. Je suis un peu ministère de la Défense, je suis pas de l'éducation nationale. Et je suis un peu, je suis orienté vers la nanotechnologie, les matériaux composites, et tout ce qu'on peut faire avec pour tous les secteurs d'activité, l'aéronautique, l'aérospatial, le naval, un peu tous les domaines qui touchent. En fait, on veut alléger la structure, alléger. عندنا شي حاجة ثقيلة نغيروها بمواد légère. Et le composite, c'est un matériau exceptionnel. كتزيد فيه quelques petites charges, ça s'appelle la nanotechnologie. شي حاجة à l'échelle nanométrique ما تشوفهاش بالعين المجردة. خاصك تكبير آلاف المرات باش تشوف شي حاجة. دونك هذا الماتيريو il va donner des performances exceptionnelles. وحنا الحمد لله اشتغلنا في المسائل هذه، مسائل كثيرة اللي شحال الحمد لله عطاونا دي بري، عطاونا دي بروفي الحمد لله مع الدكتور نشطان. كاين اختراعات كثيرة في المسائل هذه، وان شاء الله بغيتو ندخلوا فيها. نعم ندخلوا فيها ان شاء الله، ولكن قبل ذلك بغينا نعرفوا شنو هو الفرق ما بين النظام التعليمي المغربي والنظام اللي هو في فرنسا. شنو الاشياء اللي خلاتكم تألقوا، خلاتكم انكم تعمقوا في البحث العلمي، خلاتكم انكم ديروا ابحاث غتلقى واحد الاقبال كبير من طرف العلماء الفرنسيين وغتحصلوا على جوائز علميه راقيه جدا؟ هو هذاك انا عندي علاقات كثيره مع الاخوان تاعنا في المغرب، واشتغل معاهم دكاتره واساتذه جامعيين، ولكن في قله لي مويان سون فيبل. الوسائل العلميه، البحث العلمي سون فيبل، امكانات ضعيفه. نعم. فرنسا عندك امكانات، عندنا امكانات ماديه، عندك امكانات في الفحص. tu veux faire des analyses تاع matériaux, tu veux voir ce qui se passe à l'échelle nanométrique, à l'échelle تحاليل. tu as un système, tout un système qui peaufine, qui aide le chercheur يساعد على البحث العلمي. كل شيء محفز، في تحفيز. نعم. هو في كيكون رغم ذلك بعض الخصوصيات كتبقى بانك اطار جاي من المغرب، جاي من دول العالم. هذه نقطة أخرى أيضا سيد رضوان، سي مصطفى. النظرة ديال الفرنسيين، شاب مغربي. نعم. شاب مغربي ربما يصنفونه بأنه عربي، أنه مسلم، أنه ينتمي إلى دول العالم الثالث، وجاي يقرأ عندهم شوية يتفوق عليهم
وكياخذ جوائز، ينتزع الجوائز من بين ابنائهم. كيفاش النظره ديال الفرنسيين اليك كيفاش كتحول؟ يعني في بعض الناس الحمد لله يعني il y a pas mal de gens qui sont fiers et qui aident, mais aussi il y a des gens qui sont contre. Comment ça se fait qu'un arabe, qu'un musulman, qu'une personne d'origine marocaine aille à ce niveau-là? Mais alhamdoulilah, heureusement qu'il y a des gens qui sont compétents, qui sont très sympathiques, qui ont fait des relations avec eux, on travaille avec eux et on avance avec eux. On a des relations avec les Américains, on a des relations avec des Français, avec les Allemands, avec les Anglais, avec tout le monde. Et en fait, c'est pour la science. يعني l'objectif هو العلم، هو كيفاش نطوروا يعني المعيشة تاع الإنسان. كيف يعني هذا الشيء مثلا كيجي في الاختراع اللي ربما نذكروا عليه من بعد، هو اخترعنا مثلا une plaque chauffante. Une plaque chauffante c'est un matériau composite كتدخل فيه دي نانو شارج وتقدر تستعملوه في مثلا في الطائرات ملي يكون الثلج كثير، كتدير له واحد لا شارج ابري كيحيد هذاك الديجيفراج. Ça s'appelle le de-icing, dégivrage. Ça dégivre en fait les pales, ça dégivre les fuselages تاع les avions. Et ça coûte énormément cher au niveau تاع la nature parce que الان كيستعملوا des produits qui sont nocifs pour le climat, qui sont nocifs pour la terre, qui sont des produits pour digivrer. Et ça prend beaucoup de temps. On a trouvé un moyen qui est vraiment يحترم الطبيعة, qui est très légère et qui peut apporter beaucoup de choses pour l'humanité. ويعني وكاين مسائل أخرى في المجال تاع ce qu'on appelle les énergies marines renouvelables, où j'aimerais bien insister sur ce point parce que ça fait depuis 2009-2010 que je milite au Maroc. نعم الطاقات المتجددة. نعم البحرية خصوصا عندنا احنا deux côtes. On a la côte méditerranéenne, on a la côte atlantique. Pourquoi ne pas les utiliser? استثمار واستغلال الطاقة البحرية. نعم. Le Maroc c'est un grand importateur d'électricité. Il faut qu'à un certain moment on devient autonome. خاص المغرب يعود لوطونومي نتاعو، خاصو الاكتفاء الذاتي. الحمد لله المشروع تاع النور مشروع رائع، مشروع تاع لي زيوليان تيغستر مشروع رائع، ولكن اذا اخذنا معهم يعني الميديتيراني ولا كوت اتلانتيك غنزيدوا واحد دفعه الى الامام، دفعه كبيرة إلى الآن. الطاقات المتجددة البحرية، تكلمنا عن الطاقة ديال الشمس، ديال مشروع نور، ديال الهوائية اللي في الجبال في الشمال، ولكن الطاقة البحرية عندنا مازال معطلة. يلا كنقلبوا على السمك، وكاين خيرات كثيرة ممكن. نعم كاين خيرات، والسمك وما شبعانينش فيه. لا إله إلا الله. غنرجعوا معنا سي رضوان مراد نشطان. أول حاجة أنا كنحيي فيك الابتسامة الجميلة. كيفاش بديتي الفيزياء والبحث العلمي في الفيزياء وانت جميل وسيم؟ الشباب بحالك يمشيوا للفن، كيمشيوا لشي حاجه اللي ربما صوره جميله. شنو هو اللي خلاك تمشي للفيزياء والبحث العلمي؟ اول شيء تنبغي نشكرك استاذ قريبان على الكلمات الطيبه اللي شغلتي نحن بهم. اول شيء تنبغي نشكر بزاف الاستاذ مصطفى من بعد الله سبحانه وتعالى اللي ساعدني بزاف. انا طالب مغربي 100%، حصلت على الماستر تاعي ليسونس، حصلت على جميع لي نيفو سكولير ابري الباك، حصلت على امتيازات يعني سواء في الليسونس ماستر. جيتي ماجورون بوندون توت ميو كونسيرس اكاديميك. من بعد ان شاء الله مشيت للماستر، عملت البي اف مون بروجي فان دوتيد في لا فرونس مع الاستاذ مصطفى. جيتي كلاسي يعني جي في ان بون بروجي، جي بوبليي دي زارتيكل دون دي جورنaux انترناسيونaux مع مون بروفيسور. ابري بوستولينا لواحد لو بري دو لا مارين فرونسيز، سي ا ليشيل ناسيونال دو لا فرونس، يعني جيتي كلاسي لو بروميي مع الاستاذ مصطفى. يعني حاولنا باش نديفلوبي واحد ان سيستيم نوفاتور باش نريكوبيرو لينيرجي دي كورون ماران. هذا تيمكن لنا حنا سورتو او ماروك. درنا واحد لو ترافاي مع الاستاذ مصطفى، يعني عملنا واحد لو ترافاي يعني ايفاليونا لو جيزمون او نيفو دو ماروك. يعني لو ماروك بوسيد ان جيزمون امبورطون، يعني كو سوا او نيفو ديال لا كوت اتلانتيك سوا لا مير ميديتيرانيان. ابري كما قلت لك استاذ يعني حصلت على من عمل الدكتوراه بتاعي، حصلت على اون بورس منحه الامتياز في المغرب الحمد لله، سي اون بورس ديكسيلونس. وهاد المنحه شكون اللي قدمها لك سي رضوان؟ سي سونتر ناسيونال دي سونسي تكنيك المغربي. اذا تنويه بان الحمد لله في المجال البحث العلمي المغربي كاين هناك اشياء اللي كتحفز الى الامام.
كاين هناك اشياء ولكن محدوده بطبيعه الحال. كيعطوها غير اللي هما يا متالقين. هي باغمي يعني تعطوا 300 اتيديون ولا 300 دكتورون. نعم. يعني شاك اني يعني ما تعطوش جميع الطلبه. يعني كاينه اون بورس سوسيال اون بورس ديكسيلونس. نعم. بورس ديكسيلونس يعطوها 300 اتيديون ف 3000 درهم باغ موا. مزيان بحال موظف هنايا موظف سلم ما تكفيكش باغابور لي في لا فرونس كاين دي شارج. نعم. مي الحمد لله هذا العام هذا حصلت على اوسي على منحه الامتياز في فرنسا. تبارك الله تبارك الله. يعني اللهم بارك. في بورس ديكسيلونس في المغرب في فرنسا دونك عندي منحه امتياز هنا في المغرب ومنحه امتياز في فرنسا. تبارك الله هذا مشرف الحمد لله. وهذا الشيء ترجع الله من بعد الله سبحانه وتعالى ترجع الفضل. واكيد ان الوالده ديالك كترضى عليك دائما. دائما انا الوالد متوفي عندي غير الوالده الحمد لله. تنبغي من هذا المنبر نبغي نشكرها ونشكر الاخوات تاعي هما كذلك على المساعده ديالهم ويساعدوني. مي كما قلت لك الاستاذ يعني الحمد لله يعني عملت بزاف ديال الابحاث مع الاستاذ مصطفى اللي كان هو اللي اونكادرون تاعي هو مون ديريكتور دو تيز هو اللي اورينتاني باش ندير هذا البروجي ديال لي زينيرجي مارين رونوفلابل وحاولنا ديفلوبينا دي زارتيكل دي تروك كوم سا اللي حاولنا يعني دابا جوسكا مانون حنا باش نحاولوا نديفلوبيو ان بروتوتيب باش نحاولوا نبريزونتيو سوا في دي بري انترناسيونال باسكو اون ا غانيي presque chez 4 prix. Prix des concours universitaires de la recherche et d'innovation. On a gagné aussi prix de la marine française et on a gagné aussi prix de la science et technique de la pays francophonie. يعني à l'échelle de tous les pays francophones. J'étais classé le deuxième. تبارك الله. شنو هو الشعور ديالك اللي كتشعر به وانت كتحصل على هذه المجموعه ديال الشواهد العلميه والتقديريه وانت مغربي كما قلت مغربي عربي مسلم من دول العالم الثالث والشباب اللي هما عينيهم زرقين وشعرهم اشقر واخا انت عينك زرقين وشعرك اشقر. منين الاصل ديالك سي مراد؟ انا شرقاوي. من بجاد. تبارك الله. الشرفه الكرام تبارك الله. فيك واحد الملامح ديال الشرفه الحمد لله. كيفاش كيكون الشعور ديالك باللي كتدخل وسط هؤلاء الفرنسيين الاوروبيين اللي عندهم واحد التاريخ عميق في البحث العلمي وفي الديمقراطيه وكتستطيع انك تكون متالق وكتسبقهم بسرعه؟ انا اول حاجه تنحس بها كانني انا مسلم، يعني كانسان مسلم تنمثل الاسلام ديالي كالدين ديالي وتنمثل الوطن ديالي اللي هو المغرب اللي هو اللي رباني وكوني. ابخي غادي مشيت عندهم هما يعني انت مشيتي الحمد لله عامر من هنا من القيم التربويه ومن الذكاء ومن الرغبه في البحث العلمي والاستماته في تحصيل العلم كذلك. الا بغينا نسول واحد السؤال، ربما الامهات اللي كيسمعوا فينا والاباء عندهم وليداتهم وكاين واحد مجموعه ديال العائلات محتارين يقول لك ولدي ما بغى يقرا، بنتي ما بغات تقرا، واش راسو قاصح؟ واش هو الظروف ما ساعدتش على القرايه؟ بغينا كسي مراد انت تبارك الله دائما متالق اكسيلون، بغينا نعرفوا شنو هي الاشياء اللي كتخلي التلميذ او الطالب يبقى ناجح ويبقى متالق ولامع. نعطيك نقطه واحده اللي هي مهمه كاع في الحياه الشخصيه ديال الانسان. نعم. هي الرفقه الصالحه. يعني الانسان خصو يبحث على الانسان اللي افضل منه، يعني ما يبحثش على الانسان اللي بحاله ولا تحت منه، يعني يبحث على يدير واحد. كاين القدوه ديالنا اللي هو الرسول صلى الله عليه وسلم وكاين القدوه ديال البشر اللي معنا حنا. يعني تعمل واحد الانسان اللي هو قدوه ديالك تحاول تتبع الاثار ديالو باش ان شاء الله توصل لهذاك المستوى اللي وصل ليه هو، يعني باش ما تحسدوش ولا شي حاجه مي توصل للنيفو اللي وصل ليه هو. نعم. اذا القدوه الصالحه هي من ابرز الوصايا كتوصي بها. سي سا. تبارك الله عليك سيدي مراد نشطان. وغنرجعوا. نعم سيدي. بغيت تعرج واحد الاضافه. نعم. السي مراد من التلاميذ الممتازين جدا. ما بقاش تلميذ دابا ولا دكتور. دكتور يعني دكتور قد الدنيا تبارك الله. لا يعني احنا كنا تلاميذ في العلم. هذا من صفات طالب العلم كيبقى متواضع. كيبقى ديما احنا فقط الاشاره بان مراد حصل على لا بورس ايفل. بورس ايفل تعطى فقط يعني قليل من الناس، يعني الممتازين جدا. هو حصل عليها هذه السنه الحمد لله، ويعني متفوق، انسان متفوق جدا. نعم. وملتزم. هذه من بين النقط اللي ربما نعم. يشير لها باش يعني الانسان كيوصل بانه ملتزم بمنهج الله سبحانه وتعالى. سبحان الله العظيم. سي مصطفى دابا تبارك الله دوزتي واحد التجربه ناجحه. النموذج ديال سي مراد نموذج مغربي. حنا بغينا نديروا التسويق. حنا بغينا دابا البرنامج كيسمعوا فينا الاسر الامهات والاباء، وبغينا يكونوا وليداتنا والشباب ديالنا على هذا النمط.
انت كاستاذ كمدرس كباحث وكيعطيك كيجيك التلميذ او الطالب متواضع وكتخرج منه الذهب والفضه واللؤلؤ والمرجان، اشنا هي المنهجيه اللي كتعتمد عليها باش تبرز لنا التفوق العلمي عند الطلبه وعند الباحثين؟ ويعني المسألة المهمة هو الإنسان مثلا مرض كيجي عندنا لفرنسا، يعني ان كونتكست ديفيرون، يعني لي جون سون ديفيرون، يعني سي با لا ميم كولتور، يعني خاصك توضعوا يعني يحس بالامان، يحس بانه في العائله نتاعو. دونك كاع الطلبه اللي كيجيو الحمد لله كندير واحد اوني ان جروب، دونك يكونوا يعني كاخوه، واش كاستاذ وطالب، يعني كنكونوا اخوه. وكاين حنا الشيء اللي كنقولوا نو سوم اون ايكيب، دونك اون دو سيدي، وعندنا بليزيور دكتورون بليزيور بيرسون، وهذا كيساعد هذا، حيت انا ما عنديش الوقت كثير، يعني عندي وقت مخصص خاص في التدريس، في السفريات، في كذا، يعني في لقاءات مع لي زادمينستراسيون، مع لي زاندستريال، مع عده لقاءات. بعض المرات يعني ما نكونش موجود، فالطالب اولا هو كيجتهد، كتعطيه الوسائل باش يخدم، تعطيه جميع الوسائل، تحاول توفر اولا الوسائل الماديه باش يرتاح، لان الانسان اللي كيجي لفرنسا وكيبدا في البحث العلمي ومن بعد ذلك تجيه لا فاكتور تاع الماء، لا فاكتور تاع الضوء وتاع اللويي وداك الشيء وبالاورو، سي كيلكو شوز كي ان بو ديفيسيل يعني à gérer. Donc il faut lui trouver un financement, il faut lui trouver un cadre وتعطيه لي مويان، تعطيه لي مويان ماتيريال، تعطيه ان بيسي، تعطيه لي لوجيسيال، تعطيه يعني باش اي مساله يحتاجها، جميع احتياجات عليه. نعم، هو كيخرج بوحده، كيبدا ديك الطاقات كتعطيه الحريه باش يفكر ويبدع ويخترع. الله سبحانه وتعالى ديما يقول افلا يعقلون، افلا يتدبرون، فكتعطيه لي مويان، هو كيبدا الحمد لله كيبدا يبدع كيخرج بوحده. تبارك الله عليكم اخويا، وحنا فرحانين بنماذج مشرفه من بلدنا الحبيب اللي كيمشيو الى خارج ارض الوطن وكيكتبوا اسمهم بماء الذهب على ريق الغزال. وغنرجعوا مره ثانيه الى السي عبد الواحد أعمير اللي هو دكتور في الفيزياء ايضا، وفضل ان يبقى مرابطا في المغرب. وسي أعمير عبد الواحد اللي اختص في الاعجاز العلمي وفي الفيزياء النوويه، وايضا الان الحمد لله هو مدير تربوي احدى المؤسسات التعليميه. سي عبد الواحد، هذا النموذج اللي شفنا الان مغاربه مقيمين في فرنسا، نموذج ناجح، نموذج مشرف، نموذج احرى ان يقتدى به. احنا في المغرب وانت رجل تربيه ورجل تعليم ورجل البحث علمي، كي كيبان لك الواقع التعليمي ديال المغرب ديالنا، خصوصا هاد الطلبه دابا او التلاميذ كياخذوا البكالوريا وكيحلموا انهم يسافروا الى خارج ارض الوطن، وكيلقاو حيره اش من اختصاص غادي ياخذوا، شنو من الامكانات اللي غتساعدهم، شنو من المحفزات، ماشي غير التلاميذ حتى الاباء واولياء الامور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هذا لقاء جميل جدا، حضور الاخوه ويعني الحمد لله قد افادوا واجادوا. النقطه من خلال تجربتي المتواضعه زعما في البحث العلمي الحمد لله، نحكي على واحد التجربه اللي غتبين تجاوب على السؤال اللي تفضلتوا به السي طيب قريبا. في 2006 حصلت على دبلوم دراسات العليا معمقه في الفيزياء النوويه، وكان عندي البحث هو البري شونتيور داتلاس. هذا بري شونتيور داتلاس هذا كان واحد بحث عالمي شارك فيه تقريبا 1000 ديال الطلبه في العالم، 16 دوله، منهم امريكا، فرنسا، المانيا، هولندا، ايطاليا، الانجليز، اليابان، الصين الى اخره، استراليا، كانوا مجموعه، كندا، مجموعه من الدول. وانا كنت من المشاركين في المغرب. الدور ديالنا كان بري شونتيور، نديروا واحد الموديل، وهذاك الموديل نجربوا عليه، من بعد غادي تانستالا في الساغن بين فرنسا وسويسرا. ومن خلال تحتكاكي بالاخوه اللي كنا كنديروا البحث العلمي، كنا 7 ديال الناس هنا في المغرب. انا كنتعرف الجانب النووي في المغرب كان يعني بسيط جدا، وكان فقط يستعمل في الجانب الفلاميدسين، يعني في الفلاميدسين والكيكوغرافي وهذا الشيء. ولكن كنا درنا بعض البحوث في سيرن، يعني سيرن بحوث سيميلاسيون غير فقط عبر الانترنت. في 2006 كانت الانترنت شويه قليله، ولكن رغم ذلك كنا كنحاولوا نتواصلوا معهم. ولاحظت على انهم ملي كانوا تيجيو بعد خطوا وفود من فرنسا باش يشوفوا ديك البحوث فين وصلت، كانوا يعني كيتفاجئوا لواحد المساله كبيره. هذه المساله الاولى كتخلي ان الطالب
يعني رغم الظروف اللي عنده يعني ضعيفه جدا تيتمكن ولكن انه يقدر يوصل. يخلق مفاجاه. فكانوا كيرفعوا القبعه على المغاربه، تقول لك كيف ان البي سي ديالكم كيخدم ب 52 مثلا بيت، هو عنده 2 جيجا ديك الساعه عنده 2 جيجا، ما كانش كاع كدور عندنا. ورغم ذلك هو البروغرام كملوا في شهر والمغرب يكملوا في اسبوع. ما كيفهمش كومون هذا على ماذا يدل؟ واش كيدل على ان العقل المغربي راه عقل مبدع اصلا ولكنه محروم من صحيح. الامكانات والوسائل 100%. التنشئه التربويه يعني والطفوليه ديال المغاربه تنشئه صعبه كما كنعرفوا، تنشئه صعبه، ولكن المحاور ودوك لي زالونتور اللي دايرين بها كيساعدوها بزاف، اللي هو الجانب العائلي. نعم. هذيك الذكاء العاطفي وهذاك الذكاء الوجداني اللي عند المغاربه كيفتقدوا الاخرين، فبالتالي انت كيكون عندك واحد الراحه نفسيه. بزاف ديال المغاربه توفوا عند الاب ديالهم، المثال ديالنا رحمه الله عليه الاب ديال السير توفى صغيرا. نعم. هو باقي صغير، يعني نشأ يتيم. سي مراد نشطان استطاع ان ياخذ الدكتوراه في الفيزياء ويحصل على اول المراتب عالميا. تماما. وانا صديق ديالي يعني واعتز بصداقته والتواضع اللي فيه الحمد لله والمساعده، ودائما تلقاه موجود، وهو سي الطرف جزاهم الله خير. لكن كاين السر فين كاين في المساله هذه، هو انه كاين واحد الذكاء وجداني عاطفي اسري يحمي الطالب. هذا مهم جدا تنحافظوا عليه. فاحنا منين كترفع هذه المساله هذه كنولوا بحالهم، وحال ذاك ما يمكنش تفوقوا عليهم. هذا الذكاء العاطفي الاسري ربما بعض الامهات والاباء كيسمعوا فينا الان عندهم وليداتهم حصلوا البكالوريا هذه السنه، واحد المجموعه منهم، وكيفكر باش يديروا لوريونتاسيون فين غادي يمشي. ملي كيسمع الذكاء العاطفي الاسري، ما هو الذكاء العاطفي الاسري؟ الذكاء العاطفي الاسري هو ان الطفل ينشأ منذ 5 سنوات، قبل من 0 إلى 5 سنوات ينشأ في أسرة بشكل متوازن. يعني كيشوف جوج ديال النماذج عنده اللي هما الاب والام، بحكم ان الشغله ديالي في الكوتشين سكولير، يعني هاد الامر هذا كنشتغلوا مع الاباء في المدارس، وهذه كنقول لهم على ان من 0 إلى 5 سنوات خاص يكون حضور الاب والام على الخط باش يتم يعني تنشئه ديال الولد بشكل طبيعي. خاص يكون حضور الام والاب معا. الا قدر الله مثلا كان هناك طلاق او انفصام بين الام والاب او خصام او يتم، تماما، واش هذا كيأثر سلبا على عقليه ومخيله وذكاء العاطفي لهذا الطفل؟ لا يؤثر على الذكاء العاطفي ديالو، لا يؤثر، انما يؤثر على التوجيه، يؤثر ذلك على التوجيه في حاله ولكن كاين هناك شرط ان يدخل على الخط يعني يعني افراد العائله، يدخل مثلا الخال، نعم، العم، الخاله، الاخت، الاخ اذا كان كبير، الجيران يدخلوا على الخط تماما. لماذا؟ لان الابن في ذلك الوقت عنده ما يسمى بالتمثل. بالنسبه لي الاب تمثل، لا يحس بالاب يعني بعد السنه الاولى والثانيه اللي كيكون ذاك التعلق يعني الجسدي به، ولكن بعد السنه الثالثه تيبدا التمثل. معنى التمثل كيشوف الصوره ديال الاب والصوره ديال الام، فالخال يلعب الدور ديال الاب راه كيولي بالنسبه ليه هذاك هو الاب. الاخ الكبير يلعب الدور ديال الاب تولي بالنسبه ليه هو الاب. الاخت الكبرى لعبت الدور ديال الام كتولي بالنسبه ليه هي الام. وهذا من رحمه الله سبحانه وتعالى. والدليل على ذلك هو النبي صلى الله عليه وسلم توفي الاب ديالو والام ديالو سيتيم. كيفاش انه تمكن لانه شغل ذلك الفراغ العام ديالو، فكان التمثل كيبان لي هذاك هو الاب ديالو. فلذلك المساله زعما راه لا تؤثر. وانا نبشر جميع المستمعين ويستبشرون في هذا. امامنا النموذج سي مراد نشطان هو يتيم واستطاع ان يكون الحمد لله متالق. باش ما نعلقوش عليها يعني الفشل ديالنا، فكاين هذه المساله مزيانه تكلمنا عليها ديال الشرط الاول في نجاح اي طالب، ثم الشرط الثاني هو ما يسمى بالقدوه. اصلا بدا نتكلم على سابقا الرفقه الصالحه او القدوه. لنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم اسوه حسنه، كيف كان يعني يدفع باصحابه نحو دائما التفوق، كيف كان يدفع باصحابه دائما نحو، فكان يعطيهم القاب، هذا حبر الامه، هذا امين الامه، هذا كذا، هذا، فكان يعطيهم دائما القاب. يعني ان القائد الملهم انه يكتشف الطاقات المكنونه عند الفريق العمل ديالو وكيحاول يحفزهم الى الامام. تماما. وذاك القائد الذي يفشل الرويض ديالهم، وكاين القائد اللي كيحفز وكيزيدهم الى الامام. صحيح. انا نعطي مثال بسيط. هو بعض الاساتذه جزاهم الله خيرا اللي بقاو كيسون يعني كروزيد في الميموار ديالنا، نوزا في واحد لو ترافاي باش الاخوان يشاركوا معنا، ان ترافاي انورم في كوتي بسيكولوجيك. دونك منهم انا واحد الاستاذه قراتني باللغه الفرنسيه. اللغه الفرنسيه الحمد لله كنت فيها جيد مزيان، كان عندي مشكل ديال اللغه يعني كنت ما كنشاركش بزاف وكذا وكذا. السنه لاكسون ماشي لاكسون، ما كنشاركش بزاف يعني في كوتي كومونيكاسيون. السنه اللي جات بدلات المسار ديالي في لا كومونيكاسيون من الى بفضل. كيف ذلك؟
كيف نعطيك مثال بسيط جدا، هو انه كتاخذ واحد القطعه مثلا جاك بغال ديك الساعه كان مشاور بزاف، تعطي لك كتقول لك هذه غتصنت لها هذا الاسبوع موسيقى وغناء. موسيقى تماما. نعم. كنا نتعلموا بها لا باس. نعم. كتعطي لك كتقول لك كتصنت لها هذا الاسبوع وغتجيب لي وغتادي الاداء اللي اداه نفسه. نعم. امام التلاميذ فيه الكوغال وفيه تمام. ما كتنعس سيمانه كامل ما كتنعس، كتبقى تحفظ باش تادي بنفس الطريقه. كتعطيك اغاتا كريستي مثلا بالنسبه لهذوك لي الروايات تقول لك غادي دير وغدير لها ملخص ديالها، ورغم ذلك كتعطيك شهر مثلا ديال الملخص. نهار كتبغي تعرض الملخص تتصل النوبه ديالك كتقول لك نو اون فا روبورتي سا. فانت هذاك الشيء كاع اللي خدمتي السي مصطفى يكون كيستعمل هذه الطريقه هذه دي طريقه تربويه، هذاك الشيء كاع اللي كنت اختزلتيه كتفشل، كتقول عاوتاني خصني ندير مجهود اخر، فاش عاوتاني تعطيك فرصه اخرى تقدر ما تدوزش كاع، ولكن انت خديتي في الكوتشين عمليه تربويه باش طاقه متجدده. تسمى لها في الكوتشينغ، تسمى لها في الاخوان اللي كتبوا في الانترنت. لها في هي هذه، وانه كتحاول تجبد من الشخص اجمل ما فيه باش بالضغط كتضغط عليه. نعم. لانك غيكون عندك امتحان، غيكون عندك كذا وكذا، وهذا في القران الكريم سبقنا لذلك في التحفيز. لهم جنات خالدين فيها ابدا ان الذين قالوا ربنا التحفيز بانه نعم. كاين جنه وفي ذلك متنافسون سابقوا. تماما. وانا خصني بالنسبه للمثال باش نعطيو الاخوان لك احسن الكلمه، وان المجال اللي كيشتغلوا فيه الاخوان يعرفوا جميع الطلبه اللي هما مقبلون على التوجيه وكذا، على ان المجالات جميع المجالات اللي كاينه الان في العالم هي مجالات دينوفاسيون، مجالات ديال التطوير. جميع المجالات اقول، حتى المجالات التركيبيه، المجالات المهنيه، المجالات التي تشتغل باليد اليدويه، هي مجالات مهمه جدا. انا كنعرف واحد الشخص دار كون فورتين في دوله في كندا، والمهمه ديالو السي طيب قريبا شنو هي انه يقوم باعاده يعني غوسيكلاج، كيدير اعاده، تعطيه المواد كيعاودهم. نعم. وكيصيبهم، ودار بحال نقولوا سوسيتي صغيره شركه، وهو الان نعم وهو الان يعني من الناس اللي يعني كيدير الثروه، العلم يؤدي الى الثروه. نعم لما لا. نعم. ومعنا كذلك السي رضوان اللي هو تكنيسيان في لابوغاتوار، تو في مجال الفيزياء، والسي رضوان دوز سنوات في الغرب، وحنا سعداء بالجاليه ديالنا ملي كتجي للمغرب. كان فرصه انا فين ما كيبان لي شي واحد اجنبي ولا شي واحد من ولاد البلاد ومسافر شي بلاد اخر، كنعتبر بانها فرصه ثمينه تاخذ منه على الاقل غير بعض الضرر، بعض التجربه الناجحه اللي خاضها من الدول الاخرى باش نعمموها باذن الله. سي رضوان خويا، ربما دوزتي سنوات في ديار الغربه. نعم يا سيدي، سنوات عديده. غير تكلم بالفرنسيه، خذ الراحه ديالك. كنت انا كنحب لي سيونس وهذا. نعم. دونك درت المات فيزيك الاول، ومن بعد خدت يعني الفيزياء، وقررتني كيفاش يعني الواحد يمشي ابعد فيغ لافونس. نعم، الى الامام، يتقدموا الى الامام. الى الامام. نعم. ودابا سي رضوان. نعم. ونتمنى الناس كاملين احنا ولا الاخوان نعم. المغاربه يتمشوا هما الى الامام ان شاء الله. دابا انت ربما الدرس الاساسي اللي تعلمتيه من اقامتك في الغرب في فرنسا هي انك ينبغي ان تتقدم الى الامام. ربما هذا ما فهمته من خلاصه التجربه الحياتيه ديالك في اوروبا. تماما، الواحد خاصو دائما يشوف احنا كنقولوا القدام. نعم القدام فعلا. وهذه نقطة مهمة اللي شار لها سي رضوان. علاش؟ لأن احنا عندنا واحد الأزمة في الفكر العربي. كنتكلموا دائما عن الماضي. لخذنا أي قطعة عربية كنلقاو فيها كان أبي وكان جدي وكنا وقدمنا وفعلنا وحررنا، وما كنتكلموش على الفيتور، على المستقبل. وربما هذه أزمة وخلل في الفكر العربي، والسي رضوان قالها بطريقة تلقائية، ولكن راه وضع الأصبع على مكمن الداء. سي رضوان، دابا أنت كتشتغل في مجال البصريات، كنت أخبرتينا بأنك شي اختراع كيف أن الإنسان اللي عنده ربما نقصان في البصر أو عنده خلل في البصر ممكن توسع له مدى البصر. أنا كان واحد السيد مسكين، شي واحد ضربوه في العين ديالو. نعم. ولا يشوفها بعين واحده. نعم. وفكرت كيفاش زعما بحال نعطيه شي عين اخرى، نفس العين اللي كاينه، شوف بالقدرات ديال جوج العيون في ان واحد تقريبا. كنت كنفكر نشوف هنا هذا الشيء. كنخدم انا في الفيزياء لابوراتوار،
ما كانت شي حاجه فيها لا لوميير نشوفها، حتى انه خطره خدت واحد لا بياس ديال الميكروسكوب وانا نشوف فيها بانه نقدر نشوف هاد الايماج هنا، نشوف لها الجهه، عطاتني فكره. ما شاء الله، والحاجه ام الاختراع. تبارك الله سي رضوان. دونك انا وريتها، je l'ai montré au professeur et responsable du laboratoire. Il était ravi. Ils m'ont dit même ils veulent la breveter avec le nom du professeur. Et pas avec votre nom. Oui. Mais j'ai pas eu l'occasion d'aller plus loin parce que j'ai pas trouvé quelqu'un qui peut m'aider à rédiger le هذه فرصة اليوم تلاقينا مع السي مصطفى الطرفاوي اللي هو يا أستاذ جامعي بروفيسور كيف يقولوا المصريين قد الدنيا. سي مصطفى، لو عرفتينا بالاختراعات اللي قمت بها في هذه المدة وانت مقيم في فرنسا. En fait, le travail sur lequel nous on consacre beaucoup de temps, pour le moment, c'est la nanotechnologie. Donc, c'est ajouter des charges vraiment très fines dans un matériau pour lui donner plus de performance mécanique, électrique et thermique. كنسميوها un matériau multifonctionnel. يعني مادة تستعملها لعدة مسائل. تستعملها الراديو، تستعملها يعني الافيون، تستعملها مادة واحدة متعددة الاستعمالات. تيسير سبل الحياة على الإنسان المعاصر. نعم. فهذاك هاد لا نانوتكنولوجي on peut l'utiliser يعني مثلا dans les greffes تاع شي واحد عنده مبتور الايدي. نعم. وكان يعني مع الاخوه اللي كنشتغلوا معهم، هو مغرب كذلك، يعني في لونيفرسيتي دو دايتون كنشتغلوا مع بعض. يعني فصلت واحد ليزار on lui a coupé الذراع ديالو. نعم. لا بات، ودرنا له لا نانو ورجعت له لا راميفيكاسيون تاع لا بات. سبحان الله. تاع لا بات تاعو. يعني لا نضر منظور يعني نزيدوا لقدام، يعني تعود تحل عده مشاكل تاع الناس الموتور الايدي الارجل، يعني في لي غير في كذا. هذه من بين المسائل اللي نشتغلوا عليها. نعم. كاين مساله اخرى نشتغل عليها، هي يعني الناس بزاف اللي كيشوفوا سبايدر مان. نعم. كيطلعوا. يا ريت لو كان الساده المستمعين الان يشاهدوننا في التلفاز غيشوفوا الصوره سي مصطفى الطرفاوي كيبغي يقلد بالحركه، وكيقلد سبايدر مان، كيقلدوا بالحركات ديال اليد ديالو. ما شاء الله. فهذاك يعني نشتغل كذلك على يعني كيفاش الانسان يقدر يتعلق في الحيط، يعني une surface plane, une surface lisse, comment il peut s'accrocher. والحمد لله كاين شي تطوير في دي غون. نعم. يعني مع لا نانو تكنولوجي اون بو لي كولي، وكان لصقنا عليهم دي بوا، لصقنا عليهم واحد دي بوا باش نشوفوا شحال كتشد. الحمد لله كيبدا الخيال العلمي هو الاول، ومن بعد كيتطور الى ابحاث علميه حقيقيه. نعم. وكاين مسائل اخرى نشتغل عليها، هي كنسميوها لي ديتيكتور. يعني تحط ان ديتيكتور في نابورت كيل ماتيريو، وتقدر تشوفوا انت في البيرو، تشوف كيفاش كيتعمل، كيفاش كي كومون يس ديفورم، كومون يكاس، شنو هو لا ناتور تاع هذاك لا ريبتور اللي كاينه فيه، كيف واش تصلحوا ما تصلحوش، تقدر تشوفوا. وبعض الاحيان هذاك لو ديتيكتور يبو جوي لو رول دين سيكاتريزوز، هو يسيكاتريز ان بتي بو. ما شاء الله. يعني يدير دي سيكاتريز. فكاين هي ابحاث كثيره تبارك الله. وهل يتم تسويقها؟ يعني في التسويق تاعها كما قال السي رضوان، يعني كاين دي بروفي. Les brevets, on peut faire des brevets à l'échelle française, à l'échelle européenne, à l'échelle internationale. وهنا خاصك احنا عندنا ان سيرفيس جوريديك، يعني مستشار قانوني اللي كتشتغل معاه، لان خاصك يعني يفو بايي الاول توثيق المعلومه والتسجيل ديالها، التسجيل تاعها، وفيه يعني يفو بايي ان سوم دارجون. نعم. تكاليف ماليه خاص كل عام يديرها، يعني كل سنه ديرها، يعني مده سنوات. بعد ذلك باش تطور البروفي، ويمكن يعني شراؤه من يعني لي غروند زونتربريز. والحمد لله عندنا دي كونتاكت مع دي جون على داك لي
لي بلاك شوفونت اللي ما قلت لهم في الاول، يعني لي بلاك اللي مثلا الليل تاع لافيون كدير لها هذوك لا نانو، من بعد ملي كيكون لا كلاس ميم تكون يعني اون فول ولا داك في لو سول on peut digérer rapidement sans nuire à l'environnement. وهنا لو غرو بروبليم تاعنا هو l'environnement. مثلا حنا كنشوفوا ميم في المغرب بان التغير المناخ، هادشي علاش فاني كذلك كاين تجي لي زينيرجي مارين رونوفلابل، الطاقات البحريه المتجدده. فهاد لا نانو تكنولوجي كنحاولوا ندخلوها في الطائرات، نحاولوا ندخلوها في هذا البحث يعني تاع لي زينيرجي مارين رونوفلابل، الطاقات البحريه المتجدده كذلك نحاولوا ندخلوا فيها، يعني عنده عده استعمالات. الحمد لله. هادشي مشرف الشيخ مصطفى الطرفاوي، مشرف. الا سولتك واحد السؤال، منين الاصل ديالكم؟ من بن سليمان. بن سليمان تبارك الله. ثلاث زايده. ولاد زايده. ثلاث زايده. ودابا من ثلاث زايده مشيتي فين، لباريس ولا فين؟ بريست. واستطعتي دير هذه الابحاث كلها يعني من الحمد لله. اكيد ان ولاد الدوار، ولاد العائله، ولاد الحباب والوالده ملي كيسمعوا الحمد لله كيسمعوا بان السي مصطفى وصل لهذا المستوى من البحث العلمي وتفوق على الغربيين، اكيد يزدادون شرفا. لا داك الحمد لله، يعني الله يزيدنا رضا الوالدين، الحمد لله الوالدين والعائله، يعني الحمد لله يعني كيفرحوا كثير بهذه المسائل اللي كنقوموا بها، وملي كنمشيو لي كونغري انترناسيونال وكنعرضوا فيه الابحاث تاعنا. هذا فين يعني لي تيزار اللي كيخدموا معنا والدكاتره هذاك ترسل لهم، يعني كيمشيو يعني لامريكا يمشيو باش يوريو الناس فين وصلنا. فالحمد لله داك الشيء كيعرفنا، يعني كيجعلنا فخورين، والعائله كتفتخر بان عندها واحد ليليمون. ومن بين المسائل اللي انا جاي عندكم هنا في ميد راديو، ومون فيس كيقول لي مي سي كوم سا كيل فو فير باسكو سي لا بروميير فوا اون فيت كو جو فيان دون اون راديو. ما شاء الله. سي لا بروميير فوا باسكو كيقول لي تو ايفيت توجور لا راديو ولا تيليفزيون. سي بيان قلت له سي اون اوكازيون. هذه هذا شرف كبير، وحنا سعداء. وكان بغيت واحد القوس كيقول لك من الازمه ديال الفكر العربي، هو كيسولك منين انت، ملي كيسولك منين انت. دابا مثلا الا قلت لك واحد قال لي انا مراكشي، كتصنفوا لان المراكشي معروف عندنا قشابته واسعه وفيه النشاط وفيه الضحك. قال لك فاسي، غتصنفوا غتقول فاسي الاناقه والابهه والاتيكات. قال لك انا من الشاويه عروبي، فيه هذا فيه المهور الماكله والشراب. قال لك انا امازيغي، تقول معقول اغارس. كل منطقه وفيها صفه. حتى ملي كيبغي يتزوج الانسان، كيبغي يتناسب وجاي العريس عند بات العروسه، اول سؤال كيسولوه منين نتوما؟ خاصو لابد يصنفك. نتوما الان في الغرب، الان في اوروبا، واش هذه القضيه موجوده ام لا؟ واش كيعتبروا بان الانسان هو كمواطن هو يكتسب قيمته من خلال شخصيته، من خلال مؤهلاته، من خلال الوضع ديالو الانساني؟ نعم، هذا هو المساله المهمه. بان في فرنسا مثلا يعني كل واحد كياخذ يعني تقريبا البوست، يعني في مساله الامانه كما قال سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم اذا ضيعت الامانه فانتظر الساعه ما تضيع يا رسول الله ان تسند الامور لغير اهلها. هذه المساله كنلقاوها يعني على الفرنسيين بان الناس تسند لهم الامور اللي هما مخصصين فيها. كاين يعني بعض المسائل ولكن الناس متخصصين، يعني هدف يعني عنده يضعون الرجل في مقامه المناسب. ولكن كاين بعض شويه الاختزالات، ولكن في المساله الجينيرال بان الناس يعني تحترم ماشي اي. وهذا مشكله عندنا في المغرب. عندنا مشكل كبير في المغرب. انا حضرت تجربه ديال الدكاتره في المغرب لما تم تعيينهم. التعيين كان فظيع. لان اللي مختص في مجال الفيزياء، انا اعرف عدد كبير ديال الدكاتره في الفيزياء يشتغلون في اداره عموميه وضيعوا الفيزياء، وكنسولهم على العنوان ديال الاطروحه العلميه ديالهم نسوه. وشباب اخرين اللي هما ادبيين ممكن يبدعون في الادب والفن والزجل والشعر، صيفطوهم الموقع اخر مضاد مغاير. دازت واحد بضع سنوات كنتلاقى مع الدكاتره، كنتلاقى معهم الكل ضاع. في الاخر كيبقى موظف كيتسنى الاجره الشهريه وكيعيش وباغي السلكه وكيقلب انت التقاعد باش يمشي عند مولانا وتهنى من الدنيا. نعم، نزيدك اضافه. انا عندي عده اخوه ودكاتره يعني مستوى عالي قرروا باش يدخلوا للمغرب، ولكن كان عندهم يعني دي بوست كما قلت تقريبا، يعني دي بوست يعني بحال اللي كتكازيه. دي بوست واحد عنده دكتوراه في المجال النووي. نعم. وكتعطي يعني ادمينستراتيف
لا نعم. علاقه يعني نعم. الانسان يعني كتدفن مراسلات اداريه متكرره. نعم كتدفن روتين اداري. واخا يكون عنده هو يعني دي موتيفاسيون وباغي يدير بزاف الحوايج للبلاد تدفن في هذيك المساله. نعم. فهذا الشيء قبيله كنتي سولتي واحد السؤال. نعم حنا العرب اون جينيرال عندنا المساله كان ابي وكانت امي، ما عندناش لي بروجي اون فا فير كور تيرم موين تيرم اي لون تيرم. من هنا حنا خاصنا نفكروا اش غنديروا هاد السنه، اشنو هو لي بروجي نتاعنا. نعم. من هنا ل5 سنوات ها لوبجيكتيف. نعم، على المدى المتوسط والبعيد. وكاين نعم. وكاين مساءله. مساءله ومحاسبه. محاسبه لان اي بيريود يلا نديروا البيلون. نعم. فين وصلت يا اخي الكريم؟ فين وصلت؟ تقييم. تقييم هذا حتى اون افونس. سي كوم سا كون بو افونسي. وحنا سمعنا كلام جميل من الولد بن سليمان اللي مشى الى فرنسا وابدع، وغنسمعوا كذلك من ولد بجعد. ولد بجعد سي مراد نشطان اللي مشى ايضا من بجعد الى فرنسا. من كازا من سيدي معروف. من سيدي معروف. دابا انت الاصل من بجعد والسكنه في سيدي معروف، ومن ثم الى فرنسا في اي مدينه سي مراد؟ بريست مع الاستاذ مصطفى، هو كما قلت لك هو الاستاذ تاعي، هو الديريكتور ديال التيز ديالي. وكاين مسيو الصفاوي اوسي، يعني مسيو الصفاوي في جامعه حسن الثاني تبارك الله، حتى هو مدير الاطروحه تاعي. نعم. تنخدم مع الاستاذ مصطفى في فرنسا دابا حاليا. وملي بغيت توصل من المغرب الى فرنسا، واش لقيتي شي عراقيل اداريه؟ واش لقيتي الباب ميسر؟ كما قلت لك استاذ قريبا، يعني الفضل بعد الله سبحانه وتعالى ترجع للاستاذ مصطفى، يعني هو اللي دعمني، يعني هو اللي ساعدني، هو اللي رحب بيا تما وعاوني كما قال لك. يعني اذا انت محظوظ لقيت اللي عاوني مرضي الوالدين. مرضي الوالدين، هكذا التعبير الصحيح. كما تقولوا. وكما قلت لك بان الجمله الشهيره ديال الاستاذ مصطفى كما تيقول لنا جميع الطلبه تما، تيقول لنا افونسي لا سيونس. نعم. افونسي لا سيونس باسكو حنا لوبجيكتيف ديالنا ان شاء الله هو بري نوبل. كما تيقول لي الله نجيبو بري نوبل على نوبل، جائزه نوبل للبحث العلمي ان شاء الله. حاليا دابا الحمد لله يعني دينا يعني لا بليبار دي بري اللي كاينين في لا فرونس، يعني على ناسيونال دو لا فرونس، يعني قلت لك بورس ديكسيلونس باغمي 5000 étudiants. يعني معايا لي زينديان، لي جابوني، لي شينوا. انا سوي سول ماروكان اللي ديت هاد لا بورس. سي مراد نشطان، حنا بغينا نتعرفوا على هذا الشيء بعمق. هاد الجوائز المحصل عليها، التعايش ديالك مع هؤلاء الاجناس اللي شينوا وهاد لي زونغلي وهاد الافارقه، بغينا نعرفوا هادشي كله. ولكن اللحظه حان وقت اذان صلاه العشاء حسب توقيت الدار البيضاء والنواحي. نرفع الاذان، نقوم للصلاه، ونعود بعد ما صلينا المغرب جماعه. غنصلوا العشاء ايضا في الاستوديو جماعه. تقبل الله من الجميع. صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عدنا أيها الأحبة الكرام لنواصل هذا اللقاء المبارك مع حلقة ربما قد لا يكون فيها مكالمات هاتفية، لأن اليوم معنا ضيوف كرام. الموضوع ديالنا هو الجالية المغربية المقيمة بالخارج. نكملوا الحوار مع الضيوف ديالنا على أمل غدا إن شاء الله نفتحوا الخطوط الهاتفية باش الجالية المغربية اللي مقيمة معنا في مغربنا الحبيب هذه الأيام تعبر على الآراء ديالها. غدا إن شاء الله غنتكلموا على الحولي، غنتكلموا على عيد الأضحى، وغنتكلموا على التقاليد والعادات اللي كاينه في المغرب، ولا الأحكام ديال الشريعة في الذبيحة. وحنا على أبواب إن شاء الله تعالى عيد الأضحى، وتكون فرصة لأبناء الجالية المغربية يتكلموا في هذه المواضيع. اليوم خصصناه للشباب، وخصصناه للبحث العلمي، وخصناه خصوصا للطاقات المتجدده. اسمحوا لنا لا تعطلنا عليكم شويه، حيت ملي كنا بغينا نصليو جماعه وعندنا في الاستوديو واحد المسجد في السنه كيصلي كيأمن بالمجموعه صاحب البيت، هذا في السنه. لكن في التقاليد المغربيه الضيف هو اللي كنقدموه يصلي بنا. هذه قاعده في السنه النبويه. اذا دخلنا لواحد البيت معين، شكون اللي كيأمن بنا؟ لا تجمعنا جا وقت الصلاه وتعذر علينا الذهاب الى المسجد، كنديروا مكاننا مسجدا. اللي خصو يصلي بنا هو رب المنزل صاحب المنزل. لكن المغاربه عندهم واحد العاده جميله، الضيف هو اللي كنقدموه يصلي بنا اكراما له. حنا درنا هذه القضيه، قلنا نختاروا ضيف. الاخوه اللي معنا مسافرين، قلت له صلوا بنا، هما مسافرين غيديروا بالتقصير، فقط غيصلي بنا السي عبد الواحد اعمير. السي عبد الواحد صلى بنا بالمفصل، قرأ القرآن الكريم وما تيسر من سورة الحشر
واجاد وافاد. سي عبد الواحد امير، غنطرح لك السؤال، نستغل الفرصه. انت دكتور في الفيزياء، ما الذي جعلك تهتم بالاعجاز العلمي في القران الكريم؟ ما الذي جعلك مهووس بكتاب الله تعالى وكتقلب مش على الاحكام الشرعيه، وانما كتقلب على الاسرار العلميه وكتقلب على الفتوحات الفكريه؟ ما الذي دفعك وحفزك الى هذا المجال؟ جزاك الله خيرا السي طيب قريبا، تقبل الله منا ومنكم المستمعين الكرام. هذا السؤال دائما تطرح عليا سبحان الله العظيم، حتى في يعني ملي كنكون مقبل على اعداد او اجتياز مباريات مثلا الوعظ والارشاد او مباريات الخطابه وهذه المباريات اللي كتكون في المجالس العلميه، كيطرح عليا هذا السؤال في الشفوي دائما. وانا في الشغل ديالي مع المجلس العلمي ديال البرنوصي اللي كنحييهم من هذا المنبر، والمجالس العلميه كلها الحمد لله نشتغل معهم ويعني كيفتحوا لنا الباب والمجال الحمد لله. فيعني كيكون هذا السؤال دائم، والجواب ديالي يعني هو نفس الجواب، وهو انني انا في نهايه التسعينات تاثرت كثيرا بالشيخ الزنداني. وهو نهايه التسعينات، غير في نهايه التسعينات. كان عمرك انذاك 18 سنه تقريبا، 18 سنه تقريبا. وكنت يعني متاثر به بزاف، خصوصا في المواضيع ديالو كتعلق بالنجوم وتفسيره لسوره والسماء ذات البروج، كيف يفسر البروج على انها ليست تلك البروج التي يعتقدها الناس، والا هناك من برجه مثلا اسد ولكنه ليس فيه صفات الاسد. فقال كيف يمكن ان يكون ذلك يعني خطا، اذا هناك تفسير اخر للبروج. ومن ثم بدات هذه الفكره يعني الناس كيتكلموا على الابراج وكيقولوا دابا اللي عنده الاسد راه غادي يكون غادي يكون بحال الاسد. هو جاب امثله ديال العكس، نعم جاب امثله ديال العكس تماما، تيكون عنده صفه الاسد ولكن كتلقاه ليس له نعم. عنده الدلو مثلا، هو الدلو كيقولوا سابورت بونور على من يرتبط به لانه يعطي ولا ياخذ، وماشي بصح صح. ولا كنلقاو مثلا ميزان انه يوازن بين العقل والمصلحه والمفسده ولا يوازن. احسنت. وقد يكون عقربا اللي هو زعما دقيق وداخل سوق راسه ولكنه غير ذلك تماما. وقد يكون جيمو كيقول لك دوبل بيرسوناليتي دوبل فيس وليس كذلك. يكون انسان بالعكس، يكون انسان يعني دغري كنقولوا حنا بالدارجه. قريت لي واحد الكتاب في ذلك وكنشد الاشرطه ديالو وتاثرت غايه التاثر بهذا الامر هذا. ثم قلت لما ندخل هذا المجال هذا، والحمد لله كنت يعني الحمد لله متفوقا يعني في الرياضيات وفي الفيزياء يعني ومجيد في الدراسه الحمد لله. ومن ثم وجدت ضالتي في استاذ ديال التربيه الاسلاميه كنحيي من هذا المنبر السي حسين اشقره، الذي التقيته بعد سنوات بعد ان ولدت لي بنت كبرى اماني، فعرضت عليه مناسبه سميت بنتك اماني. بارك الله، اسم جميل. وهذا الاسم هذا قراني، انك تنقرا القران الكريم ووجدت قول الله عز وجل ليس بامانيكم ولا اماني الذين اوتوا الكتاب من قبلكم، فسميته اماني من هذا الباب، لان ليس بامنيتي ولكن بفضل الله عز وجل. فانا مرتبط بالقران دائما، واسرتي الحمد لله اسره قرانيه، ابن عمي يعني نفس الشيء، ما منهم الفقهاء الى اخره. وبحكم انها ما تمكناش نمشيو للمسجد الصغار بزاف، مشينا حفظنا غير شي بركه في المسجد ومشينا تبعنا الدراسه. الان رجعنا الحمد لله وبدينا يعني كنطلبوا العلم وكذا. فحكم على المساله ديال هذا الاختيار ديال الاعجاز العلمي بدا من هكذا. وكانت الايه التي اثرت في غايه التاثر سنه 99 اللي هي قريت قول الله عز وجل سوره الرحمن يرسل عليكم شواظ قل يا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. دائما بالعلم، نعم كنلقى السلطان هو سلطان العلم كما قال صاحب الظلال والقرطبي وغيره. ولكن لقيت بعض التفاسير كتتكلم على ان هناك سلطان اخر هو سلطان الاسباب، اتبع سببه سلطان الاسباب، وهزي اليك بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا. فذلك الذي اتبع اسبابه هو اللي هو كما هو معروف يعني كيقولوا لهم الكسندر، وحنا ماشي هو الكسندر، عندنا هو ذو القرنين، اسكندر المقدوني تماما، ولكن حنا عندنا هو ذو القرنين كيقول الله عز وجل. ثم هذا رجل قوي يتبع الاسباب الى اخره. ولكن ما باله في الضعف الله سبحانه وتعالى كيطلب من المراه اللي هي في المخاض وكيطلب منها اتخاذ الاسباب. فهزي اليك، والنخله هي اقوى شجره موجوده على سطح الارض، رغم ذلك يقول الله سبحانه وتعالى هزي اليك بجذع النخله، من هزت النخله طاح، بمعنى ان هي فعلت الفعل استجابه لقول الرب سبحانه، لكن الفاعل هو الله سبحانه وتعالى. هذا تاويل ديال الفقهاء، لان البعض اللي قالوا السيده مريم العذراء ملي كتبقى شابه صغيره وكانت مستسلمه وكانت متوكله وكانت راضيه، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا؟ قالت هو من عند الله ان الله يرزق من يشاء بغير حساب. يعني بحال ما كاينش الاسباب هنايا، ولكن فيما بعد من طال الله واحد القدر فيه شده
وابتلاها، ديك الساعة قالت يا ويلتاه يا ليتني كنت نسيا منسيا، يعني كأنها لم تستجب لقدر الله. هنا قال الله تعالى والآن اعتمد على الأسباب وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. هزي، لابد من الفعل. ما اجمل هذا الاضافه، جزاك الله خيرا. فكان هذا هو الباب، هو اتخاذ الاسباب واتباع الاسباب. وفعلا اهتديت مره الى تفسير قول الله عز وجل في نفس الايه الى قوله سبحانه وتعالى يرسل عليكم اشواظ من نار فنحاس ونحاس فلا تنتصران، يعني الجن والانس. انا طرحت على نفسي سؤال، قال الاخ كريم اولي الالباب اولي العقول، هذا القران منزل اولي الالباب واولي العقول، لماذا ذكر الله سبحانه وتعالى النحاس؟ الله عز وجل الا يعرف ان هناك الطابلو بيريوديك ديال منديلييف الروسي، الله سبحانه وتعالى يعلم، هو الذي خلقه، علم ادم الاسماء كلها، وعارف انه في تقريبا 114 يعني ديال الاصناف ديال الماتيريو اللي كيتكلموا عليهم الاخوان. فكيف انهم غير ماتريوغا وهذه كاين اكثر من 114. فقلت علاش ما ذكرش الالومنيوم، علاش ما ذكرش كذا وكذا، بقيت كندير البحث العلمي في هذا الباب هذا، فوجدت على ان النحاس هو الماده الوحيده التي تستجيب اللي عندها لا ريفليكسيون. ملي كنديروا الشواط شنو هو درجه حراره عاليه كيدير فيها الحديد اللي كتوصل تقريبا 1000 درجه مئويه، والحديد حتى كيولي بحال الماء وكيولي يعني سائل. والحاله الوحيده اللي كيمكن يستجب لهذه درجه الحراره العاليه ديال النار اللي هو النحاس فقط، النحاس ولا شيء اخر غير النحاس. فهاد الجن والانس ما كيطلعوا كيبغيو يتحدوا الله سبحانه وتعالى، ليس في اطار العلم ولكن في اطار التحدي. الله سبحانه وتعالى يقول لهم مرسل عليكم الشواظ والنحاس فلا تنتصران، فغيتصل كيوقع هذاك رده الفعل ديال النحاس. فمن تما بدات المسيره ديال البحث العلمي في الاعجاز العلمي. سي عبد الواحد عمير، ملي كتبحث في قضيه في الاعجاز العلمي في القران العظيم وكتلقى واحد التطابق او كتلقى واحد التسابق او كتلقى واحد الانبهار، هل يزداد ايمانك بالقران العظيم؟ كيف كتصبح نظرتك الى كتاب الله؟ جزاك الله خير. اول شيء اقوم به اني كندير سجدات، سجدات ديال الشكر ديال الله سبحانه وتعالى، كندير جوج ديال سجدات ديال الشكر ديال الله عز وجل، ثم احس بالاستصغار وانني ضعيف وانني ضئيل جدا في هذا الكون الفاسد، احس به والله شاهد. ثم اتذكر قول الله سبحانه وتعالى لما سالوا بلسان ابراهيم عليه السلام، قال ربي انظرني كيف تحيي الموت، قال ولم ثم قال ولكن قال اريني كيف تحيي الموت، قال ولكن يطمئن قلبي. فعلا حينما تكتشف هذه يزداد قلبك اطمئنانا وايمانا. هنا اعطى الاسباب، اعطى سيدنا ابراهيم بغى تجربه نظريه، خلابو قال لي اريني كيف تحيي الموتى، قال اولم تؤمن، قال بلى ولكن يطمئن قلبي، قال لي ادخل لابراتوار، قال لي خذ 4 من الطير فصرهن اليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن ياتينك سعيا. وملي شاف ذاك المشهد امام عينيه طيور، خذ 4 ديال الطيور قطعهم إربا طرف ووزعهم في الجبال، ثم قال لهم قوموا بامر الله، ولقى الجناح كيتلاقى مع الجناح والمنقار مع المنقار والرجل مع الرجل، وتجمعوا وتصفوا امامه. قال لي هكذا رب العزه يوم القيامه حينما يامر فيخرج الناس من القبور ونفخ في الصور فاذا هم قيام ينظرون يوم الاشهاد. هذا ربما يزيد ايمانا طبعا بالبحث العلمي، طبعا يزيد ايمان، بل اكثر من ذلك هو انه هذا الله عز وجل لم ينكر على سيدنا ابراهيم سؤاله، ولكنه قال لي ادخل ربطك كما تفضلتم. وانظر مع سيدنا موسى لما قال ربي اريني انظر اليك، قال انك لن تراني، انظر الى جبل فان استقر مكانه فسوف تراني. هنا لما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. الخطاب القراني قوي كيصور لك مشهد من مشاهد العظمه الالهيه. لا اله الا الله. الله سبحانه وتعالى مع سيدنا موسى يعني انكر عليه ماذا السؤال، ولكنه بعد ذلك صح له لأنه قال له غادي نشوف الجبل سوف يعني يتجلى اليه، وبعد ذلك سوف ترى تجربه. فلذلك متواضع النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامه حينما يقول الاشهاد كما تفضلتم سيجد سيدنا موسى واقفا ياك فيقول لعله قد كفئ بالصعقه الاولى تواضعا منه يوم القيامه. كاين الساده المستمعين باش يعرفوها، راه يوم القيامه كاين الصعقه، يعني الكل سوف يصعق، الوحيد الذي لا يصعق والنبي صلى الله عليه وسلم نبي الله موسى نبي اليهود. اسمعوا واحد اليهود قالوا واش الاسلام كيتكلم بهذا التعظيم والتقدير على نبيهم موسى عليه السلام، الواحد الذي لا يصعق علاش يكفيه صعقه في الدنيا لما تجلى ربه للجبل. تمام. فلذلك يزداد الايمان والمؤمن ايمانا حينما يجد. ثم حينما السؤال اللي كيطرح لنا بزاف حنا باب الاعجاز العلمي وارتباطه بالفيزياء والكيمياء والطب وهذه، هو لماذا تنتظرون حتى الغرب يوصلوا لواحد الاختراع او كذا ثم كتقولوا ان هذا مذكور في القران؟ هذا هو الاشكال هذا هو الاشكال دائما نطرح. حنا نقول لهم ان الله تعالى يجيبنا في القران، سنريهم اياتنا في الافاق
الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أو ليس. هنا خويا واحد حرف واحد. نعم. راه شي علماء راه غيروا بالمفاهيم كلها. نعم. الآية القرآنية ماذا قال الله تعالى؟ سنريهم نعم. آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. لم يقل سأريكم. نعم. سأريهم. سنريهم يعني هنا لو قال ربنا سأريكم يعني الخطاب موجه للمسلمين. صح. لكن الخطاب هنا موجه لغير المسلمين اللي غيتفوقوا في البحث العلمي وغادي يعرفوا تجليات الربوبيه والالوهيه من خلال الكون. واضح الحزن. سنريهم يعني سنريهم بمعنى ميزان العبوديه، بحال فاش يقول الله سبحانه وتعالى والسماء بنيناها بايدي وانا لموسعون. بايدي يعني بقوه وبجبروت الله سبحانه وتعالى. فحينما هؤلاء يصلون الى، ونحن كاين هناك كتاب ديال الذين اسلموا ومنهم مجموعه من العلماء الذين يعني كتبوا السرجاني، هذا عالم مسلم كبير، وذكر اكثر من 30 عام من العلماء الكبار العالميين، منهم كيت مور، منهم مجموعه من العلماء الذين اسلموا بسبب من ارسل اليسون الى اخره، سبب من اسباب وجود آية في كتاب الله سبحانه وتعالى. وهذه الآية لا يستطيع النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك العصر مع ضعف يعني الإمكانات التجريبية أنه يبين مثل هذه الآية، فوجدت في كتاب الله سبحانه وتعالى. فأنا أبشر الإخوان جميعا في مجال الإعجاز، مجال الفيزياء ومجال خصب للإعجاز العلمي وللإعجاز الذي يصل إلى الإنسان. يستثمر كباب من أبواب الدعوة إلى الله في الغرب. باب كبير جدا من باب الدعوة. الإخوان ربما راح يحكوا لك على بعض التجارب عندهم، كنا تكلمنا مع سي مصطفى بعض التجارب اللي كيكتشفوا فعلا بعض الأمور وكتكون دعوة للآخرين. غنتكلموا عليها إن شاء الله تعالى، وغنرجعوا للسي مراد نشطان. من قبل تعرفنا على السي مصطفى الطرفاوي ولد بن سليمان اللي مشى لفرنسا ودار اسم لامع وحصل له جوائز علمية كبيرة، لكن يبدو بأن ولد بجعد السي مراد نشطان اللي مشى لفرنسا طموحه كبير، ما لا يكتفي هو باش يحصد الجوائز التقديريه اللي فيها بعض الامتيازات الماديه، هو عينه على جائزه نوبل بغى يوصل لها. بغينا نعرفوا السي مراد نشطان هاد الهمه ديالك وهاد النشاط، ولو عطيتينا واحد النبذه على الاختراعات والابحاث العلميه اللي قمتي بها في هذا المجال. Puisque je prépare ma thèse dans une école militaire qui s'appelle Instad Bretagne, c'est une école nationale sciences et techniques avancées à Brest. On a déposé notre projet à la marine française. On a gagné le prix, la marine française, j'étais classé le premier. Masha'Allah. Et le sujet c'était sur la modélisation numérique de l'endommagement des tuyères composites pour une conception optimale d'une hydrolienne. Une hydrolienne, c'est un système de récupération de l'énergie des coraux marins. Et on fait l'analogie avec les éoliens. C'est la récupération d'énergie cinétique du vent. Mais les hydroliennes, c'est une structure marine qui se base sur la récupération d'énergie cinétique des coraux marins. Si on fait la comparaison entre les deux, c'est au niveau de la densité du fluide. On a l'air, c'est la densité, c'est-à-dire la masse volumique, c'est 1,26 kg par mètre cube. Par contre, l'eau, c'est 1000 kg par mètre cube. C'est la puissance, c'est 1 demi-rho SV puissance 3. Si on fait la comparaison, c'est au niveau de la masse volumique. C'est avec une surface des pales d'éolien, par exemple, si on prend par exemple 1 mètre, on peut produire 1 mégawatt. Mais avec l'hydrolienne, si on prend seulement 60 cm, moi je dis des chiffres au hasard, mais pour donner la comparaison entre les deux systèmes. C'est au niveau de la masse volumique. C'est pour cela qu'on a déposé le prix et j'étais classé le premier. Sous la direction de monsieur Tarfa, bien sûr. Combien pour le 60 cm 60 cm, la puissance qu'on peut récupérer, c'est la même puissance. Voire 1 mètre, si on fait la comparaison, ici on a diamètre 1 mètre pour l'éolien, et pour l'hydrolien 60 cm. C'est une structure petite par rapport à l'éolien. Je peux pas parler devant vous si الساده المستمعين كيسمعوا دابا يلاه هضرنا على بجاد كنسمعوا انتاج واحد عرض ديال واحد لاتاز علميه دقيقه بالابحاث وكتكلم في خصوصيات الكون والطبيعه والهواء والبحر والطاقه. واش نبغي نضيف واحد المعلومه بان هذه البحوث يعني سي با نابورت كيل متخصصين، يعني ناس متخصصين، وحنا يعني نشرناه في مجلات عالميه، يعني الفاكتور دامباكت ديالو يعني بليس كو 4. تبارك الله. يعني سي با ايفالي بار نامبورت كي، سي بار دي اكسبير. لا اله الا يعني غير خبراء انفورماسيون. تبارك الله. يعني انا بغيت الاضافه نزيد على السي مراد بان هذا البحث يعني يمكن تطبيقه في المغرب. نعم. تطبيقه يعني في المجال البحري وتطبيقه كذلك في السدود. عندنا في السدود
نقدروا نستعملوا هذا السيستم اللي خدامنا حنا نشتغل عليه باش نخرجوا منه اكبر طاقه من الالكتريسيتي، يعني من الانرجي، طاقه الانرجي. يعني كاين هاد لي زيدروليان اللي حنا كنشتغلوا عليهم وعندنا خدينا عليه البروميي بري والحمد لله. يعني ça montre que c'est un travail qui est très important même à l'échelle française. احنا يعني il débute en fait هما تما il débute في هاد لي زينيرجي مارين رونوفلابل. كاين بزاف الحوايج الحمد لله. احنا يعني خدمنا في نشتغل هذه المسائل هذه ومشينا شفنا اليوم واحد اون انتربريز يعني باش يديروا لنا ماكيت باش نعرضوا على الناس، باش نعرضوا على مثلا الناس اللي كيهتموا بالطاقه في المغرب، باش يكون عندنا حوار معهم. حنا عندنا الحمد لله دي كونتاكت مع لي زاكاديميك يعني من لي زونيفرسيتير ماروكان، مع لي ستوديون، مع كيلكو زونتربريز، مع ايريزان، مع مينيستر دو لينيرجي. مينيستر دو لينيرجي عندنا معهم تواصل الحمد لله. ولكن هذا التواصل خصو يمشي لإطار ابعد من هذا باش نقدروا يعني نوضعوا المسائل حجر الاساس في المسائل تاع الطاقه البحريه. سي مصطفى في النظر ديالك بغينا نوصلوا هذا لوبجيكتيف، هذه الغايه المنشوده بغينا نوصلوا ليها. في النظر ديالك شنو هما العراقيل اللي كتمنعنا لو قدر لك انك وقفتي امام مسؤول؟ والحمد لله البرنامج كيسمعوا لنا الان بعض المسؤولين الكبار في البلاد وكياخذ الاراء ديال المواطنين سواء الطبقات الشعبيه او الطبقات الراقيه، كياخذها بعين الاعتبار. في النظر ديالك لو وقفتي امام مسؤول كبير وبغيت تعرض البروجي ديالك باش ينفع البلاد وينفع العباد ونزيدوا الى الامام خطوات باذن الله، اشنو هو المطالب والافكار اللي ممكن تقولها كيفاش تعرض القضيه ديالك امامه؟ نعم، هو هذاك يعني سي اون فو بارلي دي زينيرجي مارين رونوفلابل سي بليزيور سورت. كاين يعني الريح اللي كتعطينا يعني لي زيدروليان اوف شور، يعني كاين لي زيوليان تيغاس وكاين لي زيوليان اوف شور. كاين يعني لا ماغي اللي كتجي لا ماغي اوت لا ماغي باس، المد والجزر. نعم، هذاك نقدروا نستخرجوا منه طاقه. كاين لا ديفيرونس تاع لا تمبيراتور بين لا سيرفاس ولو فون، هذاك لو غراديون نقدروا نخرجوا منه دو لينيرجي. هذاك لا ديفيرونس اونتر يعني لو دوس اي لو سالي تاع لا مير، هذاك نقدروا نديروا منه دي زينيرجي. يعني وكنعرفوا بان 70% من مساحه الارض هي محيطات، هي بحار. لماذا لا نشتغل على هذه المسائل هذه؟ فيعني الطاقه البحريه، نعم الطاقات البحريه. سي بور سا en fait يعني les messages que je voudrais passer c'est d'avoir une politique claire du gouvernement envers le développement justement de cette énergie marine renouvelable. Après كاين le gouvernement كاين بعد les industriels. On peut pas aller vers l'avant s'il n'y a pas des industriels aussi qui supportent. نعم، التمويل qui mettent les والشكاره. نعم. Après كتجي les académiciens لان هذا c'est un projet nouveau, c'est quelques années. يعني كاين بزاف encore des défis technologiques. خاص دي جون يبدعون في هذه المسائل، وحنا الحمد لله نشتغل في هذه المسائل في لي زيوليان، في لي زيدروليان، في الماري موتريس، عندنا بزاف يعني الحوايج في المسائل هذه الحمد لله نشتغل عليها. ولكن يعني خاص لي زاكاديميسيان نعطيهم الوسائل باش يشتغلوا. وكاين كذلك لا فورماسيون، طلبه خاص يعني البحث العلمي خاصو طالب تكونوا تكوين مواكبه يعني تظهر له شنو هو لي زينيرجي، شنو هما الطاقات، شنو هما كذا، شنو هما كتعطيه. والحمد لله كاين ماستر دابا في الدار البيضاء سور لي زينيرجي رونوفلابل مي با سور لي زينيرجي مارين. لي زينيرجي مارين سي اونكور. نعم. فلهذا الله اعلم يعني كاين بزاف لي يفو خاص حتى مثلا الناس كيشتغلوا في البحر خاصك تهضر معاهم. فو كاين ديسكسيون. المستعملين تاع البحر شكون هما؟ الصياده، هم لي ميليتير. يعني لي ميليتير خاص تكون عندهم دي ديسكسيون. كاين لي جون كي هابيت في لا كوت ماروكان ils veulent pas voir des éoliennes qui tournent يعني كدير البيزاج. خاص يكون دي ديسكسيون، وهذا كله يعني كيجيب توافق. يعني من volonté politique qui affiche clairement on voudrait développer ce secteur d'activité. من بعد كيجيو les industriels pour supporter et les académiciens. نعطيك تجربه حنا كيفاش كنشتغل في فرنسا والحمد لله. يعني كان يعني فرنسا يعني وضعت واحد المساله مهمه جدا، هي بان كي يعني قالوا on va travailler sur les énergies marines renouvelables. Qu'est-ce qu'on va faire? On va créer des pôles, on appelle des pôles d'activité, qui fait les industriels ou fait les académiciens. أي projet كتفينونسيه الدولة إلا كتشترط بأن يكون فيه des industriels mais يكون فيه مع des académiciens كيخدموا اليد في اليد. والحمد لله les projets صراحة il avance très très rapidement. الحمد لله.
هذا ربما كيحفزنا حنا في مغربنا ان السياسه العامه ديال البحث العلمي خصوصا في الفضاء الجامعي انها خصها تنظر الى الاشياء الملموسه والواقعيه والعمليه باش نتقدموا الى الامام. لا خصوصا بان ذاك المغرب محتاج الى الطاقه، هو تقريبا كان يستورد قبل النور كان يستورد تقريبا 95% من الطاقه، شيء يعني كبير جدا. كبير. خاصة يعني المغرب يصل الى الاكتفاء الذاتي. لوبجيكتيف هو هذه كنا نهضروا قبيله على لوبجيكتيف موين كور اي لون تيرم. كيل سون لي مويان qu'on va mettre en place pour atteindre واحد nombre de gigawatts من بعد la deuxième frange. Alhamdoulilah, Nord 1, Nord 2, Nord 3, c'est une très bonne chose. Donc les éoliennes terrestres, les le nord, c'est une très bonne chose. Inch'Allah, on complète avec la mer. الشواطئ البحرية. Inch'Allah, نكونوا تقدمنا خطوات إلى الأمام. إن شاء الله. إن شاء الله. وهذاك حتى كذلك في مسألة تاع الشونجمون كليماتيك. علاش الناس كتلتجأ يعني في الغرب كامل كيلتجأ إلى الطاقات البحرية؟ لأن le nucléaire c'est très dangereux. لأن le pétrole c'est très pollueur. كنشوفوا بأن المناخ تغير كثير. يعني المناخ في بريس مثلا المناخ تغير كثير. كنجي مثلا هذه سنتين مشيت لأكادير، مشيت بالشورت قلنا باش نعوم في الموا دو ماي وجوان، ما قدرش نعوم لأن كان الجو متغير، كثير. Le dérèglement climatique il est visible. Donc pour le bien تاع l'humanité, pour ماشي على لي ماروكان لي اوروبيان لي افريكان الانسانيه ككل كليا خاصنا نشتغلوا على الطاقات يعني البحريه المتجدده. نعم نستثمروها وما نضيعوهاش. هي ثروه. نعم. ثروه الهيه ربانيه خلقت من اجلنا، لابد ان نحسن استثمارها واستغلالها. وكما كان المغرب يعني ليدر في السولير في الافريك وفي لو موند، غادي يكون رائد ايضا. اتمنى يكون رائد في الطاقات البحريه رغم بان فيها يعني تكاليف، لانك باش تجي تحط يعني توضع واحد استثمار ضخم، ولكن عنده مردوديه الون تيرم. نعم. اذا رجعنا لسي مراد نشطان، الابحاث العلميه اللي الان كتقوم بها ولد فجعد لفرنسا ورافع الرايه ديال المغرب تما، اشنو هما الاشياء الاخرى اللي انت كتطمح انك تختارها وتصوبها وتاخذ فيها ان شاء الله البري ديال نوبل؟ Pour le moment, Inch'Allah, je vais finir ma thèse l'année prochaine. C'est-à-dire sur l'évaluation du potentiel des énergies marines renouvelables au Maroc et développement d'un système novateur pour la récupération d'énergie des coraux marins et fluviaux pour les rivières. Après, je vais travailler aussi avec M. Tarfaoui sur la nanotechnologie. Sur la nanotechnologie, surtout pour les capteurs, c'est pour le dégivrage et aussi pour le dessalement de l'eau de mer. Un grand problème pour le Maroc, c'est le problème de la sécheresse. C'est pour ça qu'on va exploiter ce type d'énergie, soit l'énergie marine, soit les énergies renouvelables pour le dessalement de l'eau de mer. C'est-à-dire on va essayer de mettre de nouveaux matériaux sur le système de dessalement, soit l'osmose inverse, soit on met des nanocharges pour éviter le problème de anticorrosion et pour dessaler l'eau de mer. سي مراد، وانتم كدرسوا الدراسه ديالكم في الجامعه، لا شك بان عندكم جنسيات كثيره. شنو هما الجنسيات تقريبا اللي كتشتغلوا معهم؟ بيان سور الجنسيات الفرنسيه، الباكستان. انا باش نشار واحد المعلومه، يعني في جميع المختبرات العالميه اللي موجوده يعني يوجد سولمون لي لي زيترونجي هما اللي موتي الاجانب فقط. الاجانب وسورتو لي ماروكان لي الجيريان لي تونيزيان. اذا انتم الان بحال قلتوا واحد قريه صغيره فيها العالم مختزل جميع الثقافات موجوده. وهنا كنطرحوا في اشكال اخر، ملي كنجمعوا واحد المجموعه ديال الشباب، كل واحد من بلد من قاره له تقاليده، له عاداته، له لغته، له دينه، له افكاره، له ايديولوجياته، واجتمعتم من اجل التعايش المشترك ومن اجل هدف نبيل وهو البحث العلمي. هل تجدون ان هناك تعايش حقيقي فيما بينكم وانتم اصحاب العقول العلميه الراقيه؟ انا نبغي نشير واحد المعلومه، يعني بان كاين تعايش ولكن ماشي في جميع المختبرات. حنا واحد يعني كان مون ديريكتور دي تيز يعني فرض علينا واحد النقطه اللي هي مهمه باش نكونوا حنا اون ايكيب دو ريشيرش. لوسك جافونس موا تو لي زوتر افون، يعني خص جميعا تقدموا للامام. الا تقدمت انا الجميع ليكيب ديالي خصها هي تقدم، يعني ما تقدمش وحدي. يعني يمكن لينا خصنا نخدموا اونسومبل يعني باش نحققوا لوبجيكتيف اللي اخترنا في الاول.
نعم. شكون الجنسيات اللي اكثر كتنسجم معهم؟ مثلا لقيتي واحد مثلا الماني مبدع كيامن بحقوق الانسان وبالحريه الفرديه لكنه على غير دينك، ولقيتي واحد اخر باكستاني ربما عنده تقاليد وعاداته لكنه على دينك، ملي كيجي وقت الصلاه كتصلوا جماعه، اين تجد نفسك وراحتك عاده؟ أنا من هذا المنبر تنبغي نشكر الاصدقاء ديالي، كاين صديقات ديالي لبنانيات كاينين يعني تما، قلت لها غادي نهضر في الراديو تقول لي شكرني هي دي خير نعم. دونك كاين اصدقاء ديالي يعني باكستاني لي زالجيريان، يعني لي زالجيريان تا هما تيخدموا معنا، كاينين معنا رواسا اوسي يعني رواسا، ولي باكستاني اوسي، لي زالمون قلال يعني لي زالمون قلال. سي بون هادشي اللي جوبونس هو اللي كاينين معنا. وكاين تعايش فيما بينكم، كاين حوار حضاري. وي كاين تعايش بيان سور، يعني تنتعاونوا بعضياتنا، تنخرجوا اونسومبل، يعني كاين كما قلت لك يعني تتعيش عياش اخرى، يعني حياه اخرى تما، يعني تيكون هذاك الانسجام. نعم. اذا رجعنا لسي رضوان، سي رضوان اللي مشرفنا هذا النهار المبارك، سي رضوان تدوزتي مده كبيره في الغرب وانت من الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج اللي شرفتينا في هذا الصيف المبارك. كيفاش كتبان لك ملي كترجع من الارض الغربه وكتجي للمغرب؟ شنو هي الصوره والانطباع اللي كيجيك عن المغرب؟ ملي كنرجعوا للمغرب نعم. كنبغيو نعطيوه شي حاجه من عندنا حنا، من القلب ديالنا ومن المخ ديالنا الصغب. والمغرب بغيناه زعما يتطور بوزيتيفمون، كيفاش نقولها، ايجابيا، يتطور ايجابيا الى الامام. نعم، الى الامام. كنشوفوا الناس كالاساتذه اللي معنا هما كيعملوا الدراسه ديالهم من اجل تشريف المغرب، تشريف المغرب والهيومانيتي. نعم ان شاء الله باذن الله يا رب يا كريم. واذا رجعنا السي مصطفى الطرفاوي، حنا كنا كنتكلموا بزاف على البحث العلمي، دابا الان واحد مجموعه ديال الاباء والامهات كيتسنوا منا نعطيهم واحد التوجيهات عامه. عندهم وليداتهم، عندهم بنيتهم حصلوا على البكالوريا، في الغالب كيلقاو مشكل ديال التوجيه، كيقول ولدي ولا بنتي ها هو نجح، غنصيفطوا للجامعه، والحمد لله الجامعه المغربيه رائده، لكن هناك مستقبل مقلق حيث كيتخرجوا الطلبه خصوصا في الفيزياء وفي الكيمياء وفي البيولوجيا وفي الرياضيات، هذو العلوم العلميه البحوث العلميه، ومن بعد كيلقى الا لقى شي فرصه ديال العمل في شي منطقه ربما بعيده او ما يلقاهاش اصلا، وكاين اللي كيحلم يمشي لاوروبا. لو من خلال الخبره ديالك والتجربه، اشنا هي التوجيهات اللي ممكن تعطيها للاباء والامهات باش وليداتهم يلقاو واحد لوريونتاسيون تكون افيكاس؟ نعم. يعني من بين المسائل المهمه هو، وكنلاحظوها كتقلال شويه، الطلبه ملي كيوصلوا للبكالوريا كتسولو كتقول له اش باغي تعمل، يعني قليل اللي كيكون عنده واحد التوجيه يعني فريمون متخصص، كيقول لك انا باغي ندير لايرونوتيك، باغي ندير العلم تاع الفضاء، باغي ندير العلم تاع الميكانيك، يعني كيقول خاصني نمشي والسلام. ضروري نحطوا دي زوبجيكتيف، نحطوا يعني قبل البكالوريا انا باغي ندير مثلا جيني سيفيل، انا باغي ندير كذا، انا باغي ندير كذا، باغي نمشي لاوروبا، خاصني نتصل بالسفاره، كاين كومبيس فرانس يعني كتعطيك جميع المعلومات وكيفاش تختار لي زونيفرسيتي اللي انت سميتو اللي محتاج تمشي ليهم. الوالدين، انا يعني انا اب كذلك ل4 ابناء، ويعني من التجربه تاعي مع الابناء تاعي بانك ما تقدر تفرض عليه اي شيء، والمسائل تاع المواصلات وتاع يعني لونيت وتاع الفيسبوك وكذا عندهم هما كذلك ما يقولوا، فلهذا خاصك يعني تهضر معاه وتشجعه ويعني وتعاونوا بجميع البوسيبيليتي نتاعك باش يوصل هذيك الغايه. المشكل هو يعني كثير الاحيان بان الانسان كيقول لك باغي نمشي، ولكن ما عندوش شي خطه مدروسه، ما عندوش يعني شي هدف معين. هي رغم ذلك يعني جو في بارلي ان بو تير ا تير، سي كاين دي ديفيكولتي. مثلا كاين دي زيكول بريستيجيوز، اون فيز لي زيكول بريستيجيوز، ما خاص يكون عندك ان دوسيي بريستيجيو، خاص يكون عندك دوسيي مقاد. اون فيز دي زيكول ان بو موان بريستيجيوز،
خاص يكون عندك دوسي مقاد وان بليس كاين دي زيبروف كي فو باسي. دونك حنا كيجيو عندنا الحمد لله في ليكول عندنا كيجيو عندنا المغاربه يكون عندهم مستوى طيب، ولكن مع الوقت كيبيرديو المستوى نتاعهم. علاش؟ لان كنظن ما كيتاقلمش مع البيئه، مع المناخ، مع التقاليد، مع الفكر. ماشي هذه مش عامه، ولكن في بعض الاخوه اللي كيضيعوا كيعود يعني مثلا كيمشي الى اوروبا، كيعود الهم ماشي هو القرايه، كيعود الهم كيفاش استقر في اوروبا. نعم، كيقلب على الوريقات. كيقلب على الوريقات. ملي كتقرب على الوريقات يضيع العلم. نعم. تقدر تمشي معاهم بجوج، ولكن يعني خاص يكون دي زوبجيكتيف بيان بريسي. حتى الله اعلم يعني كاين بعض لي ستوديون كيكونوا عندهم دي فور بوتونسيال، ليتا اي لور بروبوز ان ترافاي، ليتا فرونسي كتبروبوزي لي مومون ترافاي بلا ما يبحث عليه هو. دونك الانسان خاصو يعني داك عنده واحد الهدف معين خاصو يمشي ليه. في الثمانينات ملي مشينا حنايا كنا يعني المسائل اللي عملوها الطلبه المغاربه عظيمه، والله تكتب لهم في ميزان حسناتهم. علاش مثلا؟ اول من انشا المساجد الطلبه. الله اكبر. اول من كان يعني يجمع الطلبه ويساعدهم في رمضان هم. وانا بالمناسبه كنحيي واحد الطالب مشى لفرنسا باش يقرا الفيزياء، رجع حامل لكتاب الله ستيل الحزب ان شاء الله. ملي جاو قال له واش تكتب شرط في شي دوار، قال لهم انا كنت في باريس ودفعوا يصلي بالطلبه وكيحفظ بالمقرأة بالمصحف، فزعم وبدا كيحفظ. ملي كمل 4 سنوات كمل الماستر ديالو تما وسجل دكتوراه، جا حامل لكتاب الله تعالى. الان راه كاين في الدار البيضاء، راه معروف تبارك الله، ولا كيصلي بالناس التراويح، وهو دكتور في الفيزياء ان شاء الله. انا الله اعلم من بين المسائل المهمه والالتزام. الانسان يكون ملتزم دين الله سبحانه وتعالى تدفعه الى الامام، وعنده وازع ديني وعنده يعني اخلاقيات. وفي الثمانينات كانوا ناس كثير الاخوه اللي كيمشيو يعني الدراسه، اغلبيتهم خدوا يعني دكاتره من الطراز الاول. كنلقاهم يعني لي ريسبونسابل دو لابوغاتوار. الان تمشي لفرنسا كتلقى لي ريسبونسابل لابوغاتوار سي دي زيترونجي، لا بليبار سي دي زيترونجي. من بعد في التسعينات جات واحد الصنف اخر كيجيو كيبريو على الوراق. دونك هذاك يعني من الناحيه الدينيه غير ملتزمين، من ناحيه العلم ما كيقراو في العلم، وكيبقاو مثلا كيما كنقولوا كيبقاو حارقين، كيسقط السنه الاولى او السنه الثانيه كيجروا عليه، ما كاينش عنده دي سانسكريبسيون. هذا هو يعني خاص الله اعلم يعني الطلبه يفو يفاس تري اتونسيون، يفو كيفاس دي زوبجيكتيف. والعلم سي هدف سامي وهدف نبيل وهدف حتى الله سبحانه وتعالى حثنا على طلب العلم، والرسول صلى الله عليه وسلم نمشيو للعلم. وهذا كل شيء ان شاء الله باذن الله. انا تجربتي الخاصه قبل ما نمشي لفرنسا انا كنت عندي هدف باش ندير الدكتوراه. قبل ما نمشي لفرنسا يعني من 5 6 ندير الدكتوراه، وكنت بغي ندير لاسترونومي. ايه بعد نمشي للفضاء وكذا رواد الفضاء. رسلت تاع تولوز تاع لايغونوتيك ما قبلونيش، رسلت هذاك تاع لايغوسباسياس ما قبلونيش، ولكن مشيت سجلت في واحد لونيفرسيتي اجتهدت فيها، وصلت لهذاك المسائل اللي ماشي لاستروفيزيك، ولكن المسائل اللي قريبه منها. ما لا يدرك كله لا يترك جله. نعم. فهذه كاين بعض المسائل اللي كتوقع كذلك، بان مش يعني اللي بغيتي هاد ليكول غتمشي ليها يعني ماشي اوتوماتيك. ما كل ما يتمنى المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. نعم. فلهذا عندك الطلبه خاصهم يعني خاصو يقنع، وخاصو يكون مجتهد، وخاصو لا تسد واحد الباب يدق ابواب اخرى، واللي يوصل ليه يقنع به، ومن بعد يصنع المجد. نعم. باذن الله. اذا رجعنا عند الدكتور ديالنا سيدي عبد الواحد عمير، انتم مختصين في التعليم، مدير تربوي في المغرب، دكتور في الفيزياء. كيفاش كتشوف التلاميذ ديالنا والطلبه ديالنا باش يتحفزوا اكثر للبحث العلمي؟ واش كيبان لك بان الروح ديال البحث العلمي والروح ديال النضال ضعيفه عند وليداتنا الان، خصوصا مع الهجوم ديال الفيسبوك وديال الرغبه في الاستهلاك، الرغبه في الحصول على الربح السريع؟ صح. فعلا المساله واضحه الان. كاينين مجموعه من المواقع في الشبكه العنكبوتيه اللي كتدخل لك كيف تربح يعني $100 في ساعه، كيف تربحوا $200 في ساعه. فالشباب كيكون واحد نجح في هذه المساله هذه فكيبغي يعممها، رغم ان هذه واحد في 100,000. فبالتالي ما كيوقع هذا الاشكال هذا.
ويعني كنت ندير كوتشين مجموعه من الطلبه، وقلت لهم لو ان هذه المسائل كانت صحيحه لا يعني درت لها يعني دي فورماسيون، درت لها يعني تكوينات، ولات مساله مش يعني معروفه. لكن هي دي بعض الناس اللي كينجحوا فيها فقط، بحال لولطيغي ودشي، يعني بحال ضربه حظ فقط. هذه مساله الاولى. المساله الثانيه، وانا ما كاينش اهداف كما قال سيد رحمه، ما كاينش هناك اهداف بالنسبه للطلبه. انا الطالب كنسولو في البكالوريا الدوره الاولى، كنقول ليه شنو بغيتي دير من بعد، تيقول لك بغيت نجيب غير بعدا المعدل مزيان الدوره الاولى، باش لان عندي سيزيام شويه طايحه، باش نغونفورسي هذاك الشيء ديال السيزيام. كي يوصل الدوره الثانيه كينجح فيها، شنو دابا نجحتي خديتي الباك، شنو بغيتي دير بعد الحلوى والمناضه وداك الشيء، شنو بغيتي دير مازال؟ تيقول لك غادي راك تدافع على بعض المدارس ولكن ما قبلونيش، غادي نمشي ندير التكوين. تنقول لي انا التكوين الا كنتي غادي ديرو في اطار انك تمشي ومقتنع بهذيك العمليه اليدويه غادي ديرها، مزيان جميل، ولكن حتى غير ديرو كحاله استثنائيه او حاله يعني ذاك البديل السيء لا. ايضا اللي كيمشيو مثلا كيكون دافعين المدارس ما كيتخولوش كيمشيو للتعليم، نفس الشيء. انا كنقول ليه شنو جاي دير في التعليم، تقول لك في انتظار انه تعطيني فرصه في شي مدرسه او تعطيني فرصه في شي معهد، فبالتالي ما كينجحش. اذا لاحظ معايا هناك تخبط ما بين التعليم وما بين التكوين المهني وما بين الجامعه وما بين انه يسافر يكمل الدراسه ديالو برا، وبالتالي هذا اشكال اللي ما كاينش هناك اهداف واضحه. هذه الاهداف تصنع انطلاقا من السنه الاولى في الثانوي، بل الان تصنع في الاعدادي. المسؤوليه واش الاباء والامهات او اولياء الامور او الموجهين داخل المدارس؟ الدرجة الأولى يتحملها طبعا التوجيه والبرامج، هي الدرجة الأولى، لأن الأب والأم تعرف أخي طيب، الأب والأم بالنسبة لهم التوجيهات العلمية وهذه والتربوية، كما تتحدث على واحد الشخص يعني لا علاقة له مثلا بكرة القدم وهو باغي يلعب كرة القدم مثلا، لا يمكن. بحال مثلا جد كبير في السن غادي يدخل يلعب مع الكواري اللي كاينين، ما يمكنش يضاهم، فنفس الشيء ولا يعلمون هذا. كاين التوجيهات التربويه، الموجهين كيقوموا بالدور ديالهم كبير، لكن الموارد البشريه قليله جدا. ما يستطيعش انه يدور على جميع المدارس ويدير تكوينات، معقول قلال. الموجهين التربويين، المفتشين ايضا، ولكن هناك المناهج. لكن اعاده النظر في المناهج الان كما كنعرفوا، راه كاين هذا الشيء ديال البكالوريا الدوليه وهذا الشيء ديال اعاده تدريس المواد العلميه بالفرنسيه، وانا كنشتغل مع واحد ليكيب في هذا الباب هذا من اجل اعاده يعني هذاك المشكل اللي كيكون في الدراسه الجامعيه كتولي بالفرنسيه وهو كيقرا بالعربيه، فحاولوا يديروا هذا الجانب هذا، ربما يكون عنده واحد صيغه ايجابيه من بعد، نتمنوا خيرا. وهذه مساله مهمه جدا. مساله اخرى كتخلي الاباء ما تيكونوش اونغاجين مع الوليدات ديالهم في الاختيارات ديالهم. كما قال سي طرفي سابقا، راه الولد ما غتفرضش عليه، ولكن خصك توجهه. بمعنى توجهه باعطاء بعض الامثله، كتصيفط الناس اللي قبل منه وكتقول ليه شوف فلان راه مثلا ماشي ديك الامثله السيئه، انه نعم قرا ودار وفعل ويعني وما خدمش. ثم مساله اخيره اختم بها، هو ان البحث العلمي ليس يعني سببا في الرزق، وليس سببا باش تولي عندك الفورتين، باش تولي لاباس عليك، ليس سببا نهائيا. هو يعني طريق ولكن ليس سببا، لان كثير من الناس كنعرفوهم يعني ما داروش البحث العلمي والحمد لله ولاو لاباس عليهم، وناس اخرين تاهم داروا البحث العلمي ولاو لاباس عليهم. يعني ماشي شرط، خص تكون عندك لا باسيون، يكون عندك الرغبه انك تنفع الامه ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، تنفع الامه العالميه، تنفع العالم، تنفع الانسانيه جمعاء، تلقى تخلي اثر وتكون من اللي كيشمل قول الله سبحانه وتعالى إن نحن نكتب ما قدموا آثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. يكون عندك هذه النية هذه كيجي الفتح، لأن البحث العلمي ماشي صعب بديك الدرجة اللي كان. أما مسألة أنه البحث العلمي في مثلا 5 سنوات 6 سنوات خصو يكون عندك ورا الباك دوز 4 سنين ديال 3 سنين ليسونس، عامين ديال الماستر، والدكتوراه 3 سنين أو 4 سنوات، يعني بشكل عام واحد 8 سنين خاصك ورا الباك. هذه مشوار طويل ولكن النتائج التحصيليه ديالو نتائج مهمه. شحال ديال الناس كيضيعوا سنوات 10 سنوات كيضيعوا غير في شي بروجي ما كينجحش، بروجي بسيط وما كينجحوش فيه، طيلت 10 سنوات، ما بالك بروجي اللي هو ديال الكارير ديالك المهنيه. وحنا اليوم معنا نموذج جميل سي مراد نشطان اللي هو تبارك الله غادي في هذا المسار. نقطه مهمه اللي تنبغي نشير لها باش نساعدوا في تطور البحث العلمي. يعني انا دابا في المختبرات اللي هنا في فرنسا ولا في المغرب، هنا في المغرب تنشوف عندنا كفاءات يعني، ولكن النقطة المهمة اللي تنبغي نشير لها هي اكتمال المعلومة. أنا تنبغي نطلب من هذا المنبر يعني المؤسسات يعني الحكومية، يعني سواء الأرصاد الجوية لي مينيستر، يعني يعطيو الطلبة اللي يحتاجوا المعلومات يعطوهم لهم، يعني باش سواء اون باز دو دوني. مثلا بغيتي انت طالب بحث علمي بغيت دير واحد الريشيرش في واحد الإدارة أو واحد الوزارة أو واحد المؤسسة اللي عندها طبع سري فيها الكتمان،
نعطيك غير اكزومبل مثلا في الطاقات المتجدده مثلا نعم. لي زينيرجي رونوفلابل مثلا تبغي تحتاج لي دوني مثلا ديال السولير ديال نعم. المغرب مثلا شحال مثلا لي رادياسيون اللي كاينه في المغرب مثلا ما تعرفش انت هذه المعلومه خصك تمشي للارصاد الجويه باش يعطوك هما لي زانفورماسيون يعني باش تاخذ المعلومه خصك مسطره اداريه مسطره اداريه المسؤول الاكبر المسؤول الذي بعده والوقت كيضيع لك. الوقت كيضيع لك دونك نعم. الطالب هو وكتعلم فيها فائده كتعلم فائدة. الاداره كتشوف الاداره كيفاش مكونه. ومن هذا المنبر تنبغي نشكر خصوصا يعني انا كنت احتاجيت بغيت نحتاج واحد المعلومات على مثلا على لا فيتاس دي كوروماران في المغرب مشيت للوزاره تنبغي من هذا المنبر نشكر الاستاذه بوشواطه يعني واحد الاستاذه يعني ريسبونسابل سيرفيس تما يعني هي رسلتني للانستيتيو دو ريشيرش اليوتيك يعني المعهد الوطني للبحث الصيد البحري. نعم. يعني اللي تما تلاقيت مع واحد الاستاذ تما شاف ديبارتمون دو لوسانوغرافي مسيو حلمي اللي هو ساعدني عطاني دي باز دو دوني عطاني دي ليان دي سيت اللي مشيت بحثت فيهم ولقيت فيهم هذاك الشيء اللي بغيت. مي انا من هذا المنبر يعني كتبان المعلومه وحاجه اخرى يعني الطالب خصو يبحث خصو يكون اكتيف ماشي تسنى المعلومه تجي عنده خصو يدق الباب هذا هو المشكل اللي ياخذ عند المبادرة. الطالب المغربي هو هذا المشكل باغي المعلومه تجي عنده المعلومة عن تجي طريق عنده. الانترنت. وتوجور الكريتيك يعني بنادم تيكريتيكي بنادم خصو يبحث خصو يبني ويعمر ويشيد. يشيد. نعم. هذا هو المشكل اللي عندنا هنا في المغرب. انا عندي واحد السؤال نقول لك كنشوف فيك وكيحيرني وي. كنقول دابا السي مراد واش ملي غتكمل دابا الحمد لله الماستر والدكتوراه واش غتبقى في فرنسا ولا غتجي ارض المغرب فين غتستقر؟ انا بطبيعه الحال انا يعني كنخاف حيت بعض الوجوه الجميله وبعض الطاقات الرائده ملي كيمشيو خارج ارض الوطن واحد المده كيلقى تما العنايه والرعايه خصوصا ملي كيقلب على بري نوبل اكيد غادي يلقى تما اغراءات وغيتزوج مع فرنسيه وغيدير نسابو تما نسيبو جون بيير ونسيبتو لالا كلود ومشى تما لواحد الميدان وغينسى هذا المغرب وما بقاو حنا غنضيعوا فيهم. لا وي بغيت نشر هذه المعلومه الحمد لله تما لقيت اغراءات يعني الحمد لله ملي تخدم وتتجد يعني تلقى يعني توجور يعني من جده وجده يعني الحمد لله كاين اغراءات تما الحمد لله مي واحد ما تينسى الوطن ديالو يعني الا كان الحمد لله كان عندي منصب هنا ومستقر وكاين امكانيات باش غادي نخدم الحمد لله بوكوا با يعني نرجع لبلادي يعني انت واحد ما غادي ينسى بلادو يعني فهمتي يعني فرنسا ما درت ليا والو باش غادي نمشي انا نخدم ليها مي كما قلت لك كاين اغراءات هذوك الناس يعرفوا يحطوا كل واحد في المقام ديالو. هجرة الادمغه هما كيحاولوا انهم يستثمروها وتخلوها عندهم. انا كما قلت لك مثلا اون بورس ديفال سي اون بورس ديكسيلونس يعني تعطى مينيستر دو ليكستيريور دو لا فرنسا ياخذوا لي ميور ايتيديون اترونجي تعطوك اون بورس دو 1400 اورو يعني بارابور 3000 درهم. نعم بحال واحد عنده شلة بخمسه واحد عنده اوريشيل هو طالب ما شاء الله ما شاء الله. هادو من بين الاغراءات اللي تشوف مي انا كما قلت لك انا ما تشوف عندي هو اهم عندي هو الفلوس ولا شي حاجه. نعم. عندي اهم شيء هو العائله عندي العائله ديالي اللي خصني نتهلا فيها مثلا دابا نخلي الام ديالي ولا الاخوات ديالي هنا نعطيك نشرك معلومه انا الدري الوحيد في الدار يعني وسخات بك مهمتك لا وتسخى بلي مهمتي يعني خصني نمشي نحقق انا ديما تنقنعها باش خصني نمشي نحقق لوبجيكتيف اللي كدير باش انا دري وسط استاذ خواتات نهار بغيت نمشي نقرا في الخارج سمع ديك الاغنيه ديال اشتقت الى قهوتي امي وخبز امي وكنت كنبكي وقلت لهم خليكم الخارج نمشي للبلاد يا سيدي ديما تنتصنت لهذاك الفلسطيني اللي تيقول مارسيل خليفه هذه تحن الى قهوتي امي والى خبز امي الرجل العربي مرتبط بامه مي انا قلت لك يعني انت واحد ما تنسى الخير ديال بلادو عشان قلت لك قريت في المغرب والحمد لله يعني تكونت هنا في المغرب يعني ما تنساوش حنا بان هنا كاين عندنا واخا رغم التحديات رغم الاعاقات اللي كاينين وكشي مي الحمد لله بلادنا بخير يعني ولكن الكبده عندك قاصحه خليتي الوالده لا يعني نقرر لك واحد المساله يعني طالب اللي معنا طالب اللي معنا تما نعم تيغيرونا على بلادنا يعني تقول لك المغرب صافا يعني بارابور مثلا لا تونيزي ولا الجيريا ولا شي حاجه مي حنا الحمد لله خصنا غير نطوروا يعني لا مونتاليتي ديالنا اللي خصها تغير عندنا الامكانيات عندنا كل شيء فهمتوا ولا لا دونك هذه هي البوين اللي بغيت نشير لها يعني الناس خصو فهمتي يعني يديروها في بالهم يعني بلا خصو يكون اكتيف يعني ما تسناش لانفورماسيون تجي عنده خصو هو يبحث يقلب مي هذه كما قلت لك انا دابري ليكسبيريونس ديالي تنبغي نعاون بين الناس يعني حتى هما والدكتور السي مصطفى الطرفاوي هذه سنوات انت في فرنسا دابا انت الان من الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج مرحبا بك في وطن المغرب. ملي كتمشي لفرنسا وكتدوز واحد بضعه اشهر في الفضاء الاخضر والازرق وكتشوف تما المؤسسات والنظام والحريه وكتجينا المغرب هذه المده الفتره الاخيره
واش بالك أنه يسير إلى الأمام أم أن الوضع فيه شيء مقلق؟ والله يا أخي الكريم، يعني أنا ميم كنت كنتكلم مع الأهل ومع الوالدين في يعني السنوات الأخيرة فيه وضع شوية مقلق. يعني السيكوريتي ولات من المسائل، يعني الجانب الأمني ولا مقلق رغم أن الدولة دارت واحد العدد كبير ديال رجال الأمن ومخافر الشرطة وتكوين ديال مجموعة الأسلاك الأمنية، ولكن الجريمة غادية مرتفعة للأسف. وكاين يعني ليشيك سكولير، يعني في ليشيك سكولير كذلك فظيع جدا. نعم، الإحباط الدراسي. نعم، الإحباط الدراسي. ويعني سبحان الله كان بن سليمان يعني كنمشي نشوف يعني في الحومه اللي ساكن فيها ملي كنمشي للفاكونس كتشوف يعني الطلبه اغلبيتهم ما بقاو يدرسوا، اغلبيتهم يتعاطون الى المخدرات. هذا شيء مقلق جدا والله صراحه. يعني ندمع لهذا الوضع. نعم. يعني الحكومه يعني دايره مجهودات وكذا، ولكن الله اعلم يعني عندهم مسؤوليه، خاصهم يشوفوا كيفاش. ما كتفكرش سي مصطفى وانت في العالم الفيزياء والبحث العلمي وعندك قلب من جوهر كتاثر، كنشوفك دابا كتاثر، ما كتفكرش انك تنخرط في العمل السياسي وانك تقدم برامج ومقترحات من اجل الاصلاح والنهوض باوضاع هذا البلد؟ والله هذاك احنا عندنا في اطار يعني مؤسسه تاع لي ماروكان ريزيدون على ليترونجي، كاين يعني عندنا لقاءات في المغرب تنظمها وزاره التعليم والبحث العلمي الله اعلم، يعني تجمع جميع الخبرات في الخارج. احنا كنجيو للمغرب الحمد لله، يعني جميع الاطر المغربيه في الخارج تجتمع في الرباط يومين او ثلاث. هذه السنه كانت في 4 و5 جويلية كانت يعني في الرباط، فكنا نجتمع ونحاول يعني نديروا دي بروبوزيسيون، يعني في اطار السياسي، في الاطار العلمي، في الاطار يعني في جميع الاطارات، باش نشوفوا كيف ننهض بالبلاد. الحمد لله احنا كنديروا يعني مواضيع، وصراحه يعني lorsqu'on est revenu en France كاين des interactions مع les différents participants marocains qui résident à l'étranger. On fait des projets, on résume, on écrit des rapports et on l'envoie. Le problème c'est après qu'est-ce qui se passe. J'ai assisté à la réunion en 2012 ou 2013. درنا واحد الرابور sur les énergies, sur la recyclabilité, sur واحد يعني كانوا plusieurs ateliers 1 atelier 2 atelier، يعني كل واحد يشتغل في التخصص نتاعو. يعني جميع التخصصات الحمد لله كانت موجوده. في التخصص نتاعنا درنا واحد سانتيز، واحد البيرو ورسلناه، ولكن من بعد ما كاين لا اتصال لا اي شيء، ما كاينش تجاوب، ما كاينش تحفيز وتشجيع. ما كنعرفوا فين مشى هذا الرابور هذا، واش اخذ بعين الاعتبار او لم يؤخذ به، واش يعني ربما كتك احباط كذلك. نعم هذا احباط كبير، لانك يعني الاخوه كثير عندهم همم وباغين يعني يساعدوا الدوله نتاعهم من اطار يعني الوجود نتاعهم بالخارج، وعندهم مقومات، عندهم دي كاباسيتي. والله يعني كاين دي جون كي سون تري فور الحمد لله، كي سون يعني دو تري او نيفو، وي سون يعني pour le Maroc, qui veulent vivre le Maroc, ils veulent que le pays se développe, où ils font beaucoup de choses, ولكن derrière il y a rien. كاين le silence radio, il y a rien. ولكن مع ذلك سوف نحطم هذا الصمت وسوف نكسر هذا القيد. نعم. وسوف ننطلق الى الامام. هذا الشيء علاش حنا موجودين هنا باذن الله تعالى. وانا عندي امل في هذه الوجوه الشابه، سي مصطفى الطرفاوي الاستاذ الجامعي والفيزيائي والباحث الاكاديمي المتالق، وسي مراد نشطان اللي هو شاب اللي تبارك الله كيشوف في لو بري نوبل ان شاء الله قريبا غادي يحصل عليها، وغيجي عندنا ضيف هنا في اذاعه ميد راديو، ونفتخروا به عرس ثقافي علمي. والوقت يدركنا، عقارب الساعة تطاردنا. الحديث شيق ولكن الوقت ضيق. غنستغلوا الفرصة وغنطلبوا من الدكتور ديالنا الفيزيائي الكبير والباحث في الإعجاز العلمي يكون مسك الختام واحد دعوة صالحة، واحد الفاتحة من عند سيدي عبد الواحد أعمير، الله يجازيك بخير. جزاء. قبل أن أختم نشكر مرة أخرى إذاعة المباركة على هذه الاستضافة، والسي طيب قريبان الذي دائما ما فتي أنه يتيح فرصة للشباب الحمد لله. وذكر بحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي يقول فيه: إذا كان يوم القيامة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن يغرسها فليفعل. هذا قمة ديال التفاؤل وقمة ديال الدعوة إلى العمل. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسول المؤمنون. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهن والجهل إلى نور العلم والفهم.
اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم يا رب اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا بعد سالم من الشر معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوبنا جميعا واستر عيوبنا واختم صالح اعمالنا. اللهم بارك لنا في اعمالنا وفي اعمارنا وفي ارزاقنا وفي ابنائنا. اللهم يا رب اجعله قوة لنا واجعله الوارث منا. اللهم انصرنا من على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا الى النار من مصيرنا، واجعل الجنة هي مأوانا ودارنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم بارك في هذه الاذاعة المباركة، بارك في اعضائها وبارك في المسؤولين فيها وبارك في الاخوان المذيعين وبارك في الاخوان في القمة الفني وبارك في جميع الإخوة والأخوات، واجعلهم يا ربي من الراشدين، وجميع من يريد الخير لهذه البلاد ويريد الخير بالبلاد والعباد يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. شكرا لكم، شكرا لفضيلة الدكتور عبد الواحد أمير الاختصاصي في الفيزياء النووية والإعجاز العلمي، والشكر موصول أيضا لفضيلة الدكتور المصطفى الطرفاوي ولد بن سليمان اللي هو فيزيائي متخصص في الطاقات البحرية المتجددة، وتحية أخرى مرادفة للباحث الواعد سي مراد نشطان ولد بالجعد اللي استطاع أنه يفكر في انتزاع جائزة نوبل للبحث العلمي من فرنسا. تحية كبيرة. ثم تحية كذلك للمرافق ديالنا سيدي رضوان لو تكنيسيان دو لابوغاتوار في الفيزيك، شكرا لكم جميعا. وتحية كبيرة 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 للسي المهدي، السي المهدي اللي هو في الإخراج الفني واللي هو أقام لنا الصلاة ودار لنا الدعوه بعد ان صلينا جميعا، وكنشكروه على الخدمات ديالو. اليوم ما كانش مكالمات هاتفيه، كنت مرتاح شويه. غدا ان شاء الله غتكون مكالمات هاتفيه كثيره كثيره، غنتكلموا مع الجاليه المغربيه بالخارج، وغنتكلموا ان شاء الله على العادات ديال عيد الاضحى وعلى الحولي، وغنتكلموا على الفقه، الجانب الفقهي والجانب الاجتماعي والجانب الثقافي، وكيفاش نخلقوا جو جميل بإمكانات ضئيلة نخلقوا السعادة بإذن الله. شكرا لكم جميعا، وحفظ الله هذا البلد وبارك الله في جميع المسؤولين، وحفظ الله سلطاننا المحبوب أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس حفظه الله ورعاه، وجمعنا وإياكم في واسع رحمته، آمين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.